يعني كان واحدة من الأمور المؤسفة أنه الصحفيين لم تقبل عضويتهم في نقابة الصحفيين ومن ثم تم نعيهم كشهداء. ليش ممنوع يكون المعلمين عندهم نقابة؟ ليش ممنوع يكون العمال عندهم نقابات حقيقية بتمثلهم؟ يعني بس ما تتوقع أن هذه المبادرات المحلية تأخذ زخمها بدون وجود قيادة سياسية هي بتوجه هذه المبادرات وين بتروح. إحنا الفلسطينيين تحسسنا كثير من موضوع منظمات غير حكومية، لأن شفنا أنه كلمة منظمات غير حكومية هي يعني تسمية بصراحة هيك ليبرالية كتير وما بتنطبق على سياقنا. أبو عمار كمان وقتها كان بشوف في المجتمع وقوة المجتمع هو قوة إله، يعني قوة هذه الأجسام والنقابات. مثلا اتفاقية ورقة الالتزام مثلا قدمتها الحكومة الفلسطينية للاتحاد الأوروبي، احنا شفناها من الاتحاد الأوروبي ما شفناهاش من الحكومة الفلسطينية. في متطوعة اجت عندنا بقولها يعني شو جايبك على مؤسسة مصنفة إرهابية من قبل إسرائيل؟ وقالت لي حسيت انه قديش مهم الشغل اللي بتسووه. أنا مرات حدا بسميه لي مؤسسة تأخذ من USAID وهذا الحكي فتحت وسكرت وهذا الحكي، ولا عمرنا شفنا لهم شغل. كل الأجسام الفلسطينية اللي فشلت توقف الإبادة لازم نوقف وقفة صادقة أمام نفسنا، ويمكن بحاجة إنه زي ما حصل بعد 48 تطلع أشكال جديدة تماما. مرحبا، أنا أبي عبودي مدير مركز بيسان للبحوث والإنماء وعضو لجنة تنسيقية في شبكة المنظمات الأهلية. أنهيت هلأ تسجيل لقاء حلقة تقارب مع أحمد بيقاوي، حلقة قوية وبصراحة فيها أسئلة يعني محرجة جدا كانت ومستفزة في موضوع العمل الأهلي ودور الوطني وتاريخ العمل الأهلي وعلاقة النظام السياسي في العمل الأهلي. بدعو الجميع أنه يطلع عليها ويكون انطباعاته الخاصة، وإن شاء الله تكون الحلقة هي يعني جزء من الشهادة على دور العمل الأهلي في ظل واقعنا الفلسطيني. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم العزيز أبي عبودي. من بداية الإبادة انثارت أسئلة حول الكثير من الأطر والتنظيمات، الأحزاب، الجمعيات، المؤسسات وكثير كل إطار كان يمكن التعويل عليه في إيقاف الإبادة أو القيام بأي جهود لمساندة شعبنا، تعزيز صمودهم، الدفاع عن روايتنا وتقديمها، وبذات الوقت فعليا أي تحرك ممكن يؤدي إلى الضغط لإيقاف الإبادة. وفي هذا السياق أثيرت الكثير من الأسئلة حول حراكات، حول عدم وجود أو ضعف الحركات في الكثير من المناطق، والجزء أساسي من هذه الأسئلة وجهت للأطر اللي يتوقع منها فعليا القيام بأعمال ما، مثل النقابات، المؤسسات، الجمعيات والأحزاب أيضا. في هذا الحوار شوي رح نرجع لتعريف العمل الأهلي ككل ببعده السياسي أكثر من بعده المهني، مثل ما عادة بتم نقاشه حول نقاشات التمويل ونقاشات آليات العمل تبعتها وغيرها من هذه التفاصيل التقنية الإدارية يمكن أكثر. اليوم رح نخوض في حوار عن العمل الأهلي ككل ببعده السياسي من اللحظات المشرقة مثل ما ضيفنا بسميها أبي في مراحل الانتفاضة الأولى، وصولا لهذه المرحلة اللي بتتعرض فيها أو بتعرض فيها العمل الأهلي لقمع من الاحتلال، من السلطة، ومن كل جهة فعليا ممكن تخاف من أي تغيير سياسي أو تأثير ممكن تحدثه هذه الكيانات أو هذه الأطر أو هذه المنظمات. قبل ما أبلش بدي أشكركم مقدما على اشتراككم في قناة اليوتيوب، قنوات الاستماع، ومشاركتكم معنا مع فريق تقارب أفكاركم ومقترحاتكم للمواضيع والأسئلة. تقارب بفضل هذه المشاركات بكون أقرب لكم دائما. شكرا للمهتمين بالنشرة البريدية اللي بنشارككم فيها أسبوعيا كواليس الحلقات وتفاصيل إضافية عن ضيوفنا وعن الإعداد وعن خبرتنا في صناعة البودكاست عموما وصناعة تقارب. وشكرا لكل من يساهم في دعم تقارب من خلال الرابط الموجود في وصف الحلقة. وبهيك بنبدأ. أبي أهلا وسهلا فيك ويعطيك العافية. أهلا فيك. يعني إن شاء الله هلا هيك مرتاح بالقعدة، خلصنا. مرتاح.
احنا شلبكناك كتير معنا. حاسس أنا بس يعني بتمون أنت شو بدي أحكي لك. يلا يعطيك ألف عافية. أبي أول إشي حدث هذه الفترة، الناس كلها قاعدة بتحكي في قضية النقابات، ونقابة الأطباء تحديدا. يعني إحنا حوارنا رح يخوض بمسار العمل الأهلي، المجتمع المدني، المنظمات العمل الأهلي، ورح نفوت فيها بتفاصيلها. بس واحدة من عمادها النقابات تحديدا. بنفع تفهمني بما يتجاوز الخبر فعليا شو قاعد بصير اليوم بحالة النقابات ونقابة الأطباء تحديدا كنموذج لما تم ويتم؟ هو بصراحة موضوع مش بس نقابة الأطباء، موضوع النقابات بشكل عام. إحنا يعني النظام اللي بنعيش في ظله يعني فلسطينيا هو نظام شبه شمولي. يعني شبه شمولي معناه إنه النقابات، الأجسام هاي اللي بيتم فيها انتخابات الاتحادات يجب أن تكون تحت سيطرة الحزب الحاكم. وهذا بصراحة بخلي هذا النقابات يعني دورها كثير من الأحيان يكون دور، أو الاتحادات دور قريب ومتماهي أحيانا مع السلطة القائمة. في قرار كان، وهذا يعني مش سر على حدا، يعني على انه يجب يعني عدم التفاعل، قرار رسمي عدم التفاعل مع الوضع اللي بيصير في غزة من ناحية شعبية ومجتمعية، وهذا كله اللي صار، وهذا شفناه يعني أكثر من صعيد. واحدة من المحلات المختلفة اللي تم الضغط عليها انه ما يصيرش هذا التفاعلات هي النقابات. يعني النقابات انه هذا مسموح وهذا ممنوع الحديث فيه، والممنوع الحديث فيه كان هو الوضع العام، الوضع الوطني إلى آخره. وكان يعني أنت يمكن في الناس ما بتعرف يعني إنه في حتى في داخل النقابات يعني في أحيانا مكاتب بسموها مكاتب حركية، يعني هي مسيطرة على الجسم بتكون، وأحيانا المكتب الحركي بيكون أقوى من النقيب نفسه. يعني المكتب الحركي فيه هيراركي، يعني تراتبية، هي يعني هي اللي بتوجه في النهاية. بعض النقابات فلتت أحيانا، ظهر فيها ناس. يمكن يعني ترجع أنت لنقابة المهندسين الانتخابات الأخيرة، في مقالة نشرها المهندس محمود عبد الله تحدث فيها على كيف أنه تخيل يعني حكومة وبلد في أزمة مالية بس استطاعوا يدفعوا رسوم اشتراكات بمبالغ يعني كبيرة بصراحة، لا يزيد على 1000 عضو. وهذا كتب عنه المهندس محمود عبد الله وما كان سر، وهذا يعني بتكرر في نقابات مختلفة، المحامين وفي محلات يعني حتى بتم مين السماح له يكون عضو مين ما يكونش عضو. طلع يعني الصحفية هند شريدة زوجتي هي كتبت على موضوع نقابة الصحفيين ايش صار فيها. يعني كان واحدة من الأمور المؤسفة أنه الصحفيين لم تقبل عضويتهم في نقابة الصحفيين، ومن ثم تم نعيهم كشهداء يعني في الإبادة الحالية. فإحنا لما نحكي بنعيش بنظام شمولي، هذا إحدى تمظهراته، يعني أنه انتبه أنت في هامش الحريات في البلد بتقلص مستمر. وحتى أحيانا يعني أنه في بعض الأماكن، وهذا الحكي لا لازم تكون جزء من هالمنظومة وممنوع يعني تخرج عن الخطوط العامة المحددة لها، وفي حال خرجت يعني بتم الضغط بشكل كبير من أجل إعادتها. طب أنت ليه ربطتها في قضية الإبادة بس، رغم أنه يعني كل ما حصل في النقابات كان بيسبق الإبادة؟ صحيح، بس هو أنا حكيت هذا عملية تاريخية أكثر من 30 سنة، بس الإبادة كانت يعني أوضح إشي. يعني الإبادة إحنا شعب بمر في عملية يعني كانوا يسموها النكبة المستمرة اللي هي الإبادة البطيئة، بس إحنا هلأ الإبادة المتسارعة، النكبة رجعت وأكبر حتى. يعني في 48 15 ألف شهيد حسب التقديرات، إحنا اليوم جوزنا 60 ألف شهيد بالأرقام الرسمية. وأنا بحكي لك يعني كحدا متابع للموضوع لا، الرقم ما أكبر من هيك بكتير يعني إذا أضفنا عليه. وهذا حدث جلل. الإبادة اللي بتحدث هي مفروض يتم استجابة مجتمعية شاملة لها. أنت شعبك عم يباد، شعبنا يعني إحنا الفلسطينيين عم نباد، يعني مش حدا تاني. وهذه الاستجابة تكتشف إنه في أجسام غابت تماما. يعني هلا هذا الغياب ما بتقدر تقرأه إلا ضمن خارطة الانقسام وخارطة طبيعة المنظومة الموجودة وكل هذا الحكي. يعني سؤال أكبر من هيك، مش أكبر، يعني سؤال ضمن هذه الأسئلة، ليش وين اتحاد المعلمين مثلا؟ وين المعلمين؟ يعني تم إبادة التعليم في غزة.
ليش المعلمين ما ممنوع يكون عليهم عندهم نقابتهم المستقلة والخاصة؟ مع العلم أنه تاريخيا يعني إذا طلعنا على الوضع بعد 67 النقابات المستقلة هي كانت الحاملة ل الهم الوطني. يعني النقابات بجمع النقابات المهنية كان عنوان للعمل الوطني في القدس. أنا بحكي عنه هذا تاريخيا، هذا مش جديد الموضوع، وتم التصدي يعني. وحتى كمان الانتفاضة الأولى لما تتحدث عن الفعاليات الشعبية النقابات كلها كانت تنهض وتشارك في التصعيد اللي يحدث وتشارك في المظاهرات وإلى آخره. هذا كله تم في نظرة له أنه يجب احتوائه، وبصراحة تم العمل بشكل منهجي على احتواء هذه الحالة. يعني أنا بطلع على مثال مهم، يعني يمكن تطلع أنت على نقابة المهندسين قبل انتخاباتهم الأخيرة وبعدها، مع أنه دور حدا مثلا زي المهندس نادي حبش اللي كانت على رأس نقابة المهندسين. نقابة المهندسين كل يوم كانت تطلع إشي على موضوع الإبادة. هذا الحكي يعني بيختلف اليوم، اختلف كثير يعني. مع العلم انه حتى مش المجلس كله كان معها، بس كانت تتحدث معنا تحكي لنا على تجربتها وايش صار معها في داخل النقابة. لا، في واضح يعني انه موضوع انه احنا بنعيش في نظام شمولي، وبحاول حتى يكون شمولي في كل النواحي، ما بتحملش النقد، ما بتحملش حدا يخرج عن الخط الى اخره. هذا جزء منه، انه حتى كمان كيف رؤيته وتعاطيه مع موضوع الإبادة في غزة هي أيضا بده كل المجتمع يشتغل ضمن هذه الرؤية وهذا الإطار، وممنوع الخروج عنها. طب هذا النظام الشمولي اللي أنت بتحكي عنه، وين بتحسس الخطر من فرضا، بس إذا بدي أقتصر الحديث على النقابات فقط؟ يعني هو بتحسس الخطأ. النقابات هي جسم تنظيم جماهيري الأول الواسع، هو محتك مع الناس بمطالبها الأولى. هذا الأجسام يعني إذا خرجت عن السيطرة في ظل كمان غياب الانتخابات العامة، هذه الأجسام يمكن هاي طفت الكهرباء. عوض، طفت الكهرباء. سمعني؟ شو صار؟ قطعت الكهرباء عليكم كلكم ولا شو صار؟ عم شوي النت مش ستيبل. لا طفى عنده. طفى عندك شكله مرة. لا مش عندي خالص، احنا تمام. عندكم؟ اي احنا تمام عندنا، احنا قطعت الكهرباء شوي ورجعت. اوكي تمام. طيب اللي هو النظام الشمولي، رش تحب اعيد السؤال من اول احسن ولا لا ايش؟ كمل. لا كمل. النظام الشمولي، اي نظام شمولي بتطلع على هاي التحركات المجتمعية اللي قد تأخذ طابع واسع بالذات مع النقابات ومع الاتحادات، بتطلع عليها خطر كبير. يعني تطلع انت اسأل حالك اليوم، ليش ممنوع يكون المعلمين عندهم نقابة؟ ليش ممنوع يكون العمال عندهم نقابات حقيقية بتمثلهم؟ يعني الاتحاد العام لنقابات عمال فلسطين أمينه العام شاهر سعد من 89 لليوم. يعني احنا بنحكي على إشي لا يصدق يعني بصراحة. وانتخاباتهم الأولى عملوها بال97 أو بال96، يعني على انتخابات 26 سنة على انتخابات، وبدون انتخابات كمان قبلها 7 سنين 6 سنين. احنا بنتحدث على انه هذه الأجسام هي طالما انه هي الأجسام هاي فيش ما بتمثل، ما في عندها شريحة انتماء واسعة عمالية أو نقابية، وهذه الأجسام هي بضلها تحت السيطرة، هي كمان أنت بتعمل زي بلوك، زي حاجز أمام التغيير. لأنه مين بيقوم في التغيير في المجتمع؟ قوم بالتغيير هي هذه الأجسام العامة المدنية اللي هي النقابات والأحزاب والمجتمع المدني. المجتمع المدني طلع في السنوات الماضية كم من مرة حاولوا يغيروا قانون الجمعيات من أجل السيطرة على الجمعيات الأهلية. احنا في شبكة المنظمات الأهلية الفلسطينية أكثر من مرة تصدينا لهي المحاولات. مرة يعملوا لنا تغيير قرار بقانون ونرد نعترض عليه ونعمل ضغوط واحتجاجات عليه ليتراجعوا عنه، وأحيانا أخرى احنا بنضغط بحاولوا يعملوا لنا نظام هيك مختلف يصدر عن مجلس الوزراء كمان نتصدى له. فهذه المحاولات مستمرة. اليوم روح أنت حاول سجل جمعية أهلية فلسطينية في الداخلية، يعني بتوه. يعني بصراحة احنا بنعرف على شخصيات وازنة بتحاول تسجل جمعيات بخدها فترات طويلة جدا خارج القانون، مع انه القانون الفلسطيني بيتحدث 40 يوم في حال لم تسمع رد بحق لك تروح وتبلش تباشر أعمالك. وبعدين شو بصير؟
اللي بصير عنا إحنا إنه طالما إنه يعني طبيعة النظام هو نظام، يعني نظام هو مفصل، يعني إذا بتنتبه أنت، يعني الشعب الفلسطيني العمر متوسط العمر عنا إحنا 20-21 سنة. يعني إذا بتطلع على الجهاز المركزي للإحصاء، أعضاء اللجنة التنفيذية عنا عمرهم فوق 70، يعني يمكن واحد فيهم اليوم تحت 70 بالستينات يعني. فإحنا بنتحدث على في فجوة. الفصائل الموجودة على رأس المنظمة والناس الموجودة على هذا مواقع يعني محاصصة فيها واضحة، والناس اللي نظام عنا يعني مركزة كل السلطات عنا اليوم بسلطة مكتب الرئاسة والرئيس يعني. فهذا السلطات المركزة أنت بتحكي عنها أنه بدها هي ما بتتقبل طبعا، أي طبيعتها هي في أي محل في الدنيا لما تكون السلطات مركزة هيك ما بتتقبل وجود حركة اجتماعية تتجاوزها، أو هي ما بتعمل وفقها أو غير مسيطر عليها، قد تخرج لها بمفاجآت يعني بيعتبروا. فهذه بتكون مزعجة لما تتحدث ليش النقابات ما تصدتش لموضوع أو ما قامت في دورها المطلوب منها في موضوع الإبادة والمجتمع، والمجتمع بأكمله يباد في غزة، وفي الضفة تطهير عرقي، يعني الضفة كمان بصير مش سهل. احنا بنتحدث هذا ما بينفع تأخذ الأمر مفصول عن سياقه، وفي كل القطاعات، قطاع العمال، قطاع الطلبة، اتحاد العام لطلبة فلسطين يعني أمين رئيسه لليوم يعني ما شاء الله، يعني مش عارف نط 70 ولا لساته في الستينات يعني. فهذه حالة يعني عامة احنا بنتحدث فيها. هلا هذه الحالة مش فريدة في التاريخ كمان. اللي بيطلع كان على الأنظمة الشمولية سابقا، مثلا أنظمة أوروبا الشرقية، واحد ممكن كان يتطلع عليها، نفس الوضع عاشته قبل الانهيار يعني. وللأسف يعني طبيعة هيك نظام بيكون هش كمان، بتعرض لضغوط خارجية، قابل هو غير قادر على المناورة أو على قيام بأي مبادرات، لأنه الأمور بتكون مفصلة تفصيل في هذا النظام، مش قادر على القيام بإصلاحات حقيقية وتغيير. يعني قديش صار لنا بنسمع على الإصلاحات في السلطة؟ أنا صار لي بسمع عنها 25-26 سنة، من 98-99 نسمع على الإصلاحات والأمور يعني حدا يحكي لي أنه الأمور اليوم أحسن مما هي كانت سنة 99 ولا 98، على صعيد الحكومة، على صعيد المجتمع، على صعيد أداء القطاع العام، على صعيد وضعنا إحنا كفلسطينيين. لا، التوضيع واضح يعني للكل أنه في تدهور مستمر. وهذا التدهور يعني سببه الأساس طبعا الاحتلال، وجوده وممارساته، وطبعا دعم الغرب وذات الولايات المتحدة لا مشروط له. الشق الثاني كمان جزء منه اللي هو طبعا الأداء الفلسطيني، الأداء الفلسطيني دون المستوى بشكل كبير. طب أبي، شو المنهجية اللي بتشتغل فيها السلطة على السيطرة أو القمع؟ أحيانا بكون في، كيف تفضلت، من محل أنه بدنا نفرغ شيء من مضمونه ومنخلي يعني حدا مع كامل احترامه وتقديري اختيار، مش لأنه عمرا بس لأنه فعليا شخص خامن، فبنخليه في مكانه لفترات طويلة. وفي سلوك كمان أنظمة اللي هي بتسيطر على النقابات وهي بتصير تديرها، وفي سلوك آخر كمان عند بعض الأنظمة القمعية اللي هو إغلاق هذه المساحات بشكل كامل أو منع فعليا النقابات أو نشاط النقابات ككل. بحالة السلطة بشوف إنه أحيانا بيستخدموا الثلاثة، يعني أو كمان مع الوقت وهم عم بيشتغلوا كمان بكونوا يبتكروا يعني أنماط مختلطة يمكن ما بين هذه الأنواع ليسيطروا أكتر ويقمعوا أي مساحة ممكن تطلع. يعني هي بتلعب هي السلطة دور ازدواجي ما بين حزب وما بين سلطة حاكمة. يعني وقت الشهيد نزار بنات تم استشهد تحت التعذيب، وهم صار في عندهم إحساس أنه الأجهزة الأمنية وموضوع الأجهزة الأمنية ما بيصلح كتير للي بصير عدد في المجتمع، تم استنفار يعني هم جزء كبير منهم بصراحة عناصر أجهزة أمنية بس بواعي مدنية باسم التنظيم الحاكم، إنه انزلوا اقمعوا الناس. وهذا اللي صار في الشارع يعني، اللي بيتذكر يعني وقت الأحداث. فإحنا من نطلع على السلطة مارست الثلاثة، نقابة الموظفين الحكوميين أيام حكومة الدكتور سلام فياض تم دعم هالنقابة وشلت الحكومة، أدت لاستقالته. لما اجت الحكومة اللي بعد حكومة الدكتور رامي الحمد الله وبلشت النقابة بدها تطالب يعني مطالب أخف، يعني كانت على موضوع الرواتب وموضوع الأمان الوظيفي وهيك، تم حل النقابة وإيقافها عن عملها، مع إنه حق يعني كمان الموظف العمومي هو موظف، هو بحاجة لتمثيل النقابة، في عنده مصالح طبعا.
إحنا لما نيجي نتحدث على هذه الأجسام، الحق في تشكيل الاتحادات والجمعيات بتم يعني عندنا مثلا تم إلغاء القانون الأردني اللي كان بيحكي هو على قانون التنظيم النقابي على أن يتم وضع قانون آخر مكانه. لليوم نستنى، فيش عندنا قانون تنظيم نقابي. هذه الأمور واحد لما بيشوفها بتصير في داخل المجتمع بدرك إنه في عندك أنت منظومة هي بتحكم بشكل يخالف إرادة الأغلبية العظمى من المجتمع. الطريقة الوحيدة اللي هي خلينا نحمد تعمل حاجز أمام التغيير إنه كل هالأجسام الوسيطة بينها وبين المجتمع اللي بيسمى في النظريات هو المجتمع المدني باتساعه. لأنه إحنا مرات لما نحكي مجتمع مدني بنفكر هي المؤسسات، لا، هي ليس فقط مؤسسات واحدة من أجزاء المجتمع المدني. عندك المؤسسات، النقابات، الأحزاب، حتى يعني في أحد أهم الكتب اللي بيحكي لك على المجتمع المدني هي كل جسم وسيط ما بين الدولة والفرد، كل جسم وسيط. يعني في بعض القطاعات ممكن تيجي تحكي حتى المسجد، الكنيسة، الاتحادات العائلية إلى آخره. حتى هاي الأشكال التقليدية بحكي لك هي جزء من المجتمع المدني ولكنها لا تحمل فكر حداثي يعني. بس المجتمع المدني هي كل هذه الأجسام باتساعها، وهذه الأجسام باتساعها إذا بتنتبه أنت إنه دائما في خطة إنه تكون هذه الأجسام هي تشتغل ضمن الخط الرسمي وليست خارج عنه. طب إذا بدي أقول هيك، نتخيل أنا وياك إنه كانت هذه النقابات يعني قوية وحاضرة في مشهد مثل من مشاهد الإبادة اللي إحنا بنعيشها اليوم على مدار سنتين. البعض مثلا، وبعتقد أنت منهم، بيعتقد أو بيعول على أنه لو كان هنالك نقابات قوية ومؤسسات وجمعيات وأحزاب قوية فعليا كان ممكن المشهد يكون متغير. بس إذا بدي أرجع ما قبل الإبادة بكم متر، يعني بشوية وقت قليل، رح نلاقي انه كمان كان في تخبط بحالة نقابة الأطباء، وكمان في تخبط بمراحل قبلها في حالة إضرابات المعلمين أبي. فالبعض حتى بقول انه يعني عدم التنظيم اللي كان موجود، كان في فوضى موجودة هي اللي السلطة قاعدة بتحاول تنظمها اليوم، أو بتحاول تعيد تهيئتها وتشكيلها لتضبطها. والبعض الآخر كمان بقول إنه في تراكمات كانت طويلة على مدار سنين طويلة اللي خلقت مشهد الأطباء وتحولوا إلى عنوان الناس بتتفشش فيه، وكمان من مكان تاني قضية المعلمين. القصد إنه تم تحويل أو تحولت النقابات لعنوان للفوضى على يعني بالمراحل ما قبل الإبادة. والمشاهد اللي الناس شافتها أو عشناها وشفنا الراديوهات بتحكي عنها أباي، بتخلينيش يمكن، يعني إذا بدي أصدق الادعاءات هذه وأمشي معها، بتخلينيش أعول على إنه كان المشهد ممكن يكون مختلف في الإبادة. يعني هو بصراحة بنطلع إحنا على الدور التاريخي وبنطلع على وين صارت الأمور اليوم. ليش كان في قدرة على هذه الأجسام الجماهيرية نفسها إنها تحشد وإنها تتصدى وإنها تطلع وتقود العمل الوطني في ظل الاحتلال المباشر؟ لأنه هذه الأجسام كانت أجسام بشكل أساسي ديمقراطية حقيقية. الموجودين فيها أول إشي عندهم ثقة الجمهور اللي هو منتخبهم. اثنين، هم كمان هذه الأجسام موجودة فيها كانت تتمتع في الاستقلالية والبعد عن النظام الرسمي الموجود. يعني النظام الرسمي الموجود كان وقت الاحتلال، وهم وطنيين ما برضوا أنه يأخذوا قراراتهم وقراراتهم تكون منسجمة مع الاحتلال. هذا تاريخيا. اليوم هذه الأجسام يعني تم تفريغها من محتواها، أجسام عديدة وكبيرة منها، وتم تفريغها من محتواها بأن نحكي بهذا الشكل بما معناه بالضغوط وبالامتيازات أحيانا، وأحيانا بسياسة ترغيب وترهيب يعني بصراحة لدول الناس. ولما تتحدث على أنه هذه السياسة موجودة، نحكي إحنا أنه هذه الأجسام بصفي بداية النقطة الأولى اللي هي خسرتها زي ما صارت مع الأحزاب. يعني هي خسرت ثقة الجمهور. أنت اليوم الأحزاب القائمة لما تيجي تفكر فيها يعني اللي بحكي أنا قاعد في داخل منظمة التحرير، مين بقي يعني كحزب عنده امتدادات جوهرية؟ حركة فتح لحزب الحاكم السلطة. الأحزاب الثانية شو ثقة الناس فيها، شو التفافها حواليها؟ في جزء منها حتى ما قدرش يعمل قائمة لانتخابات التشريع الملغاة في 2021، يعني ما عرفش يجمع قائمة. نتحدث لما نتحدث على الأحزاب اللي خارج المنظمة عندها كمان امتدادها وهذا الحكي، ولكن هي أيضا مش كل المشهد الفلسطيني.
احنا بنتحدث انه في عنا جزء منيح يعني ما يقارب ثلث واحيانا اكثر من الجمهور الفلسطيني يعني ما بعرفش حاله ضمن هذه الأجسام القائمة اليوم. هذا الجزء اللي هو الثلث يعني كان ممكن يلاقي تعبيراته أيضا في أجسام مختلفة زي النقابات اللي هو طبيعي ينتمي لها، نقابات مهنية عمالية إلى آخره. طب نقابة اتحاد عام نقابات عمال فلسطين هو نقابة مهمة، إيش عمل موضوع العمال 200 ألف عامل اللي خسروا وظائفهم؟ إيش عمل في موضوع التغول اليوم اللي بيصير على حقوق العمال يعني من القطاع الخاص؟ لما نتحدث هذه الأمور بنفهمها، نفهمها في كليتها، كلها مترابطة مع بعض، مترابطة مع بعض لأنه في شبكة مصالح نشأت اللي تحدثت على أنه هذه الأجسام اللي هي أجسام المجتمع المدني يجب أنها تكون تعمل ضمن أسقف محددة وضمن رؤية محددة، ومش لازم هي تخرج عن هذا السقف وهذا الرؤية. مع كمان خلينا أضيف إشي يعني كمان عشان ما نحطش إشي أكثر على الناس، موضوع إيقاف الإبادة في غزة بس نكون واضحين فيه، هذا مش في إيدنا إحنا الفلسطينية، يعني إحنا الفلسطينيين بنرفع صوتنا، بنوقف، بنعمل إلى آخره، ولكن يعني نكون صريحين يعني الغرب العالمي كله يعني لحد قبل شهرين يعني حتى شهرين ثلاثة يعني حتى أغلب أوروبا كانت يعني بشكل واضح وصريح متورطين كلهم بالإبادة. جديد بلشت يعني بعض الدول تراجع نفسها يعني من شهرين ثلاثة، شحنات الأسلحة ما توقفت، العمل الاستخباري ما توقف، الدعم السياسي ما توقف، يعني كل هذا احنا ما نحكي قطاع غزة يعني أو الشعب الفلسطيني شعب يعني صغير، يعني شو نصفنا على أرض فلسطين التاريخية ونصفنا في الشتات، فيش عنا دولة ودولة ذات سيادة يعني بتعبر عنا. ما تتوقعوا أنه كان الشعب الفلسطيني، عشان كمان إحنا ما نحط على الأجسام هاي شيء أكبر من قدرتها، أنه هي كانت قادرة توقف الإبادة لحالها بدون العمق العربي ودون مراكز قوى عالمية. يعني اللي بيظن أنه الشعب الفلسطيني يعني في الضفة مثلا لو شو ما عمل مش راح يقدر هو يوقف هذه الإبادة الحاصلة، هذا أكيد، ولكن مهم كان أنه الدور والإمكانيات كاملة أنها تنحط، برضو مش معناته أنه بنعفي حالنا من اللي صار. طب أبي عشان يعني تعطينا هيك تعرف في حالة يأس عامة حتى من هذه النقاشات، بس أنا وإنت لأنه خضنا تليفون أولي فاستشعرنا فعليا أهمية هذا النقاش وأهمية فعليا كل هذه الأطر خاصة بهذا التوقيت. بس ماذا لو هيك خلينا نفترض سؤال، ماذا لو كان هنالك يعني أطر قوية موجودة من نقابات، من جمعيات، من مؤسسات، بدي أستثني معلش الأحزاب على جانب شوي وبس أفكر بهذا المستوى اللي هو ما بين إيدين الناس بحد ذاتها، شو بتتخيل فعليا في مشاهد في الضفة كان ممكن تكون مختلفة في الضفة والقدس كمان؟ يعني هو ضفة القدس 48 يعني احنا النقطة الأساس اللي ضيعناها انه نحن شعب واحد يعني بكل امتداده. طبعا كان في إمكانيات انه تعمل اشي اكثر. انا بطلع على شبكة المنظمات الأهلية كمثال، يعني مؤسسات المجتمع المدني، مؤسسات المجتمع المدني وشبكة المنظمات لعبت دور أساسي في تثبيت الناس مثلا في قطاع غزة وتثبيت الناس في الضفة، يعني في طبعا ضمن إمكانياتها وقدراتها، ولعبت دور أساسي على موضوع الرواية والخط الوطني، ما هو مطلوب كيف؟ ما هو مسموح، كيف؟ بعلاقاتها وتأثيرها على المؤسسات الدولية والأمم المتحدة. احنا مثلا الأمم المتحدة والمؤسسات الدولية لما أصدر الاحتلال الإسرائيلي بأوائل أكتوبر يعني في 12-13 أكتوبر أمر بإخلاء شمال واد غزة اللي هو يعني مدينة غزة وكل شيء شمالها، المؤسسات الدولية والمؤسسات الأمم المتحدة كلهم انسحبوا، ثبتوا على الأرض. هي مؤسسات المجتمع المدني، احنا حتى سمينا مؤسسات المجتمع المدني هي المستجيب الأول. قامت هي بتوفير الخدمات للناس، قامت هي بمحاولة تنظيم مراكز الإيواء واللجوء اللي صارت، قامت هي بتسليط الضوء، والتقارير كانت تطلع كلها تقاريرنا، يعني كانت تقارير المجتمع المدني على إيش بحدث في الشمال، يعني مش بس يعني مؤسسات طبعا. وبي بنفع ندخل أكتر على مستوى تفاصيل، يعني بدل ما تكون تقاريرنا حكين تعال نوصل لمرحلة تسمية التقرير أو تسمية الفعل اللي بنذكره. وكثير يعني بصراحة أنت لما لا تكفي مهتمين وبتعرف أنت بجوز أنت لأنك شغال في المجال مستحضر يعني تعتقد إنه التفاصيل معلومة، بس غالبيتنا كان مشغول في الأخبار يعني وبتعرف الإبادة أخبارها يعني صعبة جدا، فالناس مشغولة فيها وبصورها وواصلين لمحل عجز وخذلان بأنه إحنا ما سويناش ولا إشي، يعني ما نعملش إشي.
فحتى طيب. أنت هسه وأنت قاعد بتقول إنه ساهمنا في تثبيت الناس إنه يعني أنا فاهم شو بتقول أنت، وعندي شوية ملامح عن الدور، بس محتاج كمان أعززه أكتر بصور. طيب خلينا نتحدث على شقين الدور. الشق يلا. الأول اللي هو الرواية والمناصرة والشق القانوني فيها، والشق الثاني اللي هو الإغاثة المباشرة للناس. مؤسسات المجتمع المدني اشتغلت على الخطين. الرواية والمناصرة: صياغة استخدام الغذاء كسلاح تمت من مؤسسات المجتمع المدني بشهر 10 2023. التعطيش كسلاح، هذه يعني بصراحة احنا مركز بيسان والهيئة المستقلة أصدرناها ب2/11 حذرنا منه، وأصبح هو دخل في الخطاب. يعني موضوعة إنه إسرائيل ترتكب تحذير من جريمة الإبادة الجماعية، مؤسسات القانونية الفلسطينية أولها الحق يعني أصدرتها بنهاية 10، وشبكة المنظمات الأهلية اللي دعينا دول الاتحاد الأوروبي للتوقف في التورط في الإبادة ب22/10/2023. هذا بحكي لك التقارير الأولى. تقديم الملف، هذا مشان نكمل في موضوع تقديم الملف والتحضير والمساعدة جنوب إفريقيا المؤسسات في تقديم ملفها لمحكمة العدل الدولية. هذا تم بالتحضيرات من شهر 11 لشهر 12 لحد ما تشجعت جنوب إفريقيا قدمت الملف، بس كل هالفترة السابقة كانت تحضيرات. وشهر 1 2024 بلشت الادعاءات، والكل شاف يعني رموز المجتمع المدني، يعني راجل سوراني، شعوان جبارين خلف طاقم القانوني لجنوب إفريقيا. وهو مش بس كانوا خلفهم معنويا، يعني ماديا ومعلومات كله استند. الأمم المتحدة الضغط عليها مثلا في موضوع ليش انسحبت وتركت الناس، شبكة المنظمات الأهلية، هذا من اللحظات الأولى يعني. وحماية دور الأونروا، شبكة المنظمات الأهلية ومؤسسات المجتمع المدني ضغطت في هذا الاتجاه أيضا. تقارير كيف إسرائيل خالفت قرارات محكمة العدل الدولية، كانت تقرير أسبوعي وشهري لحد ما أصبحت قناعة عند كافة الدول أنه هذا موضوع المجاعة. إحنا أول من دعينا موضوع الإعلان المجاعة في قطاع غزة، مع أنه تقرير الأمم المتحدة بشهر 3 2024 تحدث عن المجاعة بدون ما أي طرف فلسطيني ولا طرف دولي يعلن المجاعة. ضغطنا على الحكومة ومدة سنة، من شهر 5 2024 لشهر 5 25 للحكومة. لما المجاعة ضربت للمرة الثالثة قطاع غزة، للحكومة اقتنعت أنه هي تعلن المجاعة، وأصبح هو جزء كمان من الحديث واختلاف في مواقف عديد من الدول. هذا على صعيد الخطاب والعمل القانوني وغير الملاحقات يعني اللي بتعملها المؤسسات الحقوقية للجنود والتوثيقات وكل هذا الحكي. هذا موجود مؤسسات يعني شغال، يمكن أشهرها اليوم هند رجب، ولكن المؤسسات الحقوقية الفلسطينية يعني راجل سوراني مثلا هو منسق الملف الحقوقي قدام محكمة الجنائية الدولية، الأستاذ راجي من غزة اللي هو مركز فلسطيني لحقوق الإنسان. على الصعيد الإغاثة يعني الأرقام المؤسسات تحدث عنها، يعني الإغاثة الزراعية، لجان العمل الزراعي، مركز معا، والعديد غيرها من المؤسسات، من تأمين مراكز الإيواء، توفير احتياجاتها، توفير احتياجات المواطنين، توزيع الغذاء، محاولة دعم المزارعين في إنتاج الغذاء. كل هذه التفاصيل لم تنقطع. هذه كانت المؤسسات تعمل فيها بمهنية عالية، وبتعمل بشكل مباشر مع المواطنين على الأرض على التوزيع. هذا بنتحدث في قطاع غزة. في الضفة الغربية تسليط الضوء، المتابعة الحقوقية والقانونية لما يحدث من عمليات ضم، يعني دائما شغالين فيه. يعني هذا عمل لا ينتهي. مركز القدس، مؤسسة الضمير، متابعة الأسرى اللي وصلت حتى في الاحتلال، مش بس الاحتلال الإسرائيلي. يعني انتبه انت، الرد على تصنيف سموتريتش وبن غفير من الإدارة الأمريكية، وبن غفير احنا بنحكي بالذات على موضوعة الأسرى ايش عمل فيهم، كان تصنيف مؤسسة الضمير بعد يوم أو يومين من التصنيف الدول الأوروبية في وضع عقوبات عليه. توثيق ماذا يحدث مع الأسرى، التعذيب، الأحداث سدي تيمان، كل هذا عمل يعني بصراحة مؤسسات الفلسطينية، وهذا مش عمل جديد. موضوع الإغاثة وتوزيع وسائل المعيشة للناس في المخيمات في كل محل، محاولة عمل النقاط التعليمية، مركز إبداع المعلم، مؤسسة أفكار. احنا بنتحدث على عدد من المؤسسات، يعني حوالين 150-200 مؤسسة فلسطينية تقريبا، هي قامت بهذا الجهد بشكل يومي ومباشر ولا تزال تقوم به.
طبعا ضمن خططها وإجراءاتها وإمكانياتها في الضفة الغربية وقطاع غزة من عمل حقوقي قانوني وعلى صعيد رواية. يعني لحظة توصيف الإبادة إحنا لما طلعنا فيها كمؤسسات مجتمع مدني هجمة لا تصدق علينا من المؤسسات الدولية. أنتوا استعجلتوا، أنتوا قفزتوا الاستنتاجات، صار حتى يتم كان التشكيك. ثبتنا في موقفنا. اليوم أتحدى يعني اليوم حتى المؤسسات الإسرائيلية متأخرة جدا إجت، ولكن وصلت لهذا الموضوع أنه أصبح موضوع أنه إسرائيل ترتكب إسرائيل إبادة جماعية. يعني هذا التوصيف أصبح هو التوصيف الواقعي. وموضوع التجويع في غزة بصراحة الفضحها واشتغل عليها بشكل أساسي ومنهجي هي مؤسسات الأهلية الفلسطينية. يعني إحنا لليوم إحنا لما طلعنا دعوتنا من عام الماضي دعينا الحكومة الفلسطينية والأمم المتحدة. الحكومة الفلسطينية بعد عام استجابت. كنا داعينها تعلن غزة منطقة منكوبة ومنطقة مجاعة، أعلنتها منطقة مجاعة، باقي منطقة منكوبة. وبنتفش إحنا لساتنا في هذا الإعلان لما له أثر أيضا على حياة الناس. النقطة الثانية اللي هي إعلان الأمم المتحدة للمجاعة، وين ضاغطين عليها يعني الأمم المتحدة إحنا محرجينها يعني كمؤسسات بنحكي لهم يعني يعني تأخركم بهذا غير مبرر في إعلان المجاعة. ونرفض أيضا استبدال الأونروا اللي هذا أيضا تم بجهد ضخم جدا، يعني بصراحة جهد محلي فلسطيني عالي جدا، مش بس فقط من مؤسسات المجتمع المدني، ولكن مؤسسات المجتمع المدني لعبت دور أساسي إنه حتى هي نفسها رفضت تقوم بالخدمات أو تستبدل خدمات الأونروا، وبقيت إنه حتى الخدمات اللي بتقدمها بتنسيق كامل مع الأونروا بدون استبدال لها. وبعتقد كمان كل الدور تبع مؤسسة غزة الإنسانية يعني واضح كان إنه في شبكة من الجمعيات والمنظمات اللي شغالة اللي رفضت تعطي شرعية وأجبرت فعليا حتى المؤسسات الدولية على يعني على إنه تمشي. بس من مكان تاني بتعرف أنت طولت بالسرد يعني، وهذا جهد عظيم جدا. بنفع تخلينا كمان نتخيل معك شو اللي ما قدرتوش تعملوه نتيجة فعليا عدم وجود ثقة الناس في أو ثقة المجتمع، كيف أنت تفضلت وذكرت في البداية، نتيجة عدم وجود انتخابات، نتيجة عدم وجود مساحة حرة، نتيجة القمع اللي موجود سواء من الاحتلال أو من السلطة. يعني هو بصراحة كان النقطة يمكن اللي كانت تسوى إنه كل الفلسطينية في كل محل يسووها نوقف الحياة. معناته نوقف الحياة إضراب عام، وإضراب عام مستمر مع فعاليات اعتصامات مفتوحة. هذا تم قمعه بشكل شديد يعني بصراحة. تمت المحاولة له مع بداية الإبادة. الكل بذكر الاعتقالات اللي حصلت. يمكن أشهرهم يعني كان الأستاذ عمر عساف، يعني الكل بذكر صورته. يا ريت يعني لما تبثوا الحلقة حطوا صورته قبل وبعد الاعتقال. لم نعرفه يعني الناس ما عرفته لما طلع. هذا الموضوع يعني كان هو في محاولة مستمرة اللي هي أنه المجتمع الفلسطيني يوقف وقفة واحدة في موضوع الإبادة. هذا ما حصل. هذا كان بسوى أنه يحصل. يعني إحنا كنا بنتحدث على أنه الفلسطينيين في الداخل 20% من السكان، وهون يعني 20% من مواطنين إسرائيل دولة إسرائيل يعني هم فلسطينيين، وهنا في الضفة بنتحدث عن 3 مليون فلسطيني وشوي. هذا الإضراب العام بتخيل يعني كان ممكن يضيف طبقات من الضغط، ما حصلش. هذا نحكي فيه وبنحكي عنه بمرارة وألم، مع أنه تمت محاولات لتنظيم هذه النوع من الفعاليات. الشق الثاني اللي بتخيل أنه كان ممكن يكون أفضل اللي هو كمان يعني بصراحة في موضوع السياسية. يعني إحنا موضوع السياسية تحدثنا كثير فيها، حتى شبكة منظمات الأهلية. يعني موضوع اتفاق بكين إحنا كان بسوى من اللحظة الأولى بصراحة يكون في عنا أمام هذه اللحظة حكومة وحدة وطنية. دائما إحنا الشعوب بالعادة في الأزمات يعني حتى تطلع أنت على الاحتلال يعني على دولة الاحتلال، يعني لما يكون عندهم أزمات أول إشي بيعملوا حكومة وحدة وطنية أو بيعملوا توافقات واسعة حتى مع المعارضة، وهذا عملوه يعني في كل أزماتهم يعني اللي حصلت. إحنا ما سوينا. هلا هذا كمان مع مغادرة الرهان على الخيار الأمريكي أظن كان ممكن سياسيا يخدم محلته. يعني لو في قيادة سياسية ملتف حواليها شعبنا، وهذه كان ممكن تتوفر بصراحة. ولليوم في موضوع حكومة وحدة وطنية ووفد موحد للمفاوضات، بحيث أنك أنت ما بتفاوض فقط
على موضوع وقف حرب، أنت بتفاوض أيضا كمان على وقف كامل العدوان على الشعب الفلسطيني، وبتفاوض كمان على موضوع إنهاء الاحتلال. هذا بحط الأمور كان بسياقها السياسي صح. هذا بصراحة ما نجحنا فيها كفلسطينية. وهدول النقطتين أسبابهم يعني قمع احتلال وقمع سلطة بذات الوقت. هذول النقطتين سببهم الأول هو الانقسام الفلسطيني. النقطة الأولى الانقسام، يعني قمع الاحتلال موجود دائما يعني، بس الانقسام الفلسطيني خلى إنه في أطراف يعني في القيادة الفلسطينية تنظر إلى إنه معركة غزة هي يعني بدها تطلع منها بدون ما هي تتضرر. يعني خلينا نتحدث فيها بالشكل التالي، يعني كل الأمور اللي تم يعني مثلا اتفاق بكين، هذا اتفاق مهم وأساسي ورعته قوة عظمى. يعني أنت اللي بتحكي اليوم بين القوى العظمى في العالم، بتحكي أمريكا وبتحكي الصين، ويمكن تضيف عليهم روسيا يعني. بس لما تتحدث أنه في اتفاق مرعي من قوة عظمى، وهذا الاتفاق المرعي من القوى العظمى كان أنت لو طبقته كان ممكن تلاقي طرف راعي له بمارس ضغوط حقيقية لتنفيذه، لحمايته، لوقف الإبادة وإلى آخره. هذا بصراحة فرصة سياسية ضيعناها، وهذا نتيجة أنه فيش عنا أجسام وسيطة حية كمان بتضغط على المستوى السياسي بشكل عام. يعني من يسائل القيادة؟ يعني هذا سؤال مهم. يعني اليوم الرئيس هو بشبه حاكم مطلق، يعني من يستطيع مساءلة الرئيس؟ هذا سؤال كبير. نظريا عندنا في النظام الفلسطيني مفروض مجلس تشريعي، ما هو منحل، مش موجود يعني، وما اجتمعش منه اللحظة الأولى للانقسام. طيب كيف بده يتم هي مساءلة هذه القيادة، مساءلة اللجنة التنفيذية؟ هاي الأدوات غايبة. لما تغيب هاي الأدوات عن أي مجتمع بتصفي موضوع التغيير السياسي وتغيير التوجهات وأخذ خطوات يعني قد تواجه، عشان لأنه أنت بدك تواجه ضغوط خارجية، بدك توحد حالك داخليا كمان، بدك تركن على شعبك على ناسك. بالانتفاضة الأولى وما قبلها كان كل الفعاليات هاي الجماهيرية والنقابية وهذا الحكي لما يتم سؤالها من الاحتلال من ممثلكم سياسيا، تحكي احنا بمثلنا منظمة التحرير، روحوا تحاوروا مع منظمة التحرير. رفضوا الفلسطينيين. يعني هذا اليوم يمكن يعني بتيجي بتسأل انت الجمهور الفلسطيني من يمثلك سياسيا، يمكن اغلب الناس تحكي فيش عندي تمثيل سياسي. يعني حتى المكان التمثيلية للمنظمة مع غياب هذه الأجسام وغياب الحيوية والتغيير الديمقراطي أظهر أنه هذا الانقطاع يعني بين القيادة وما بين المجتمع. وبين من مكان تاني كمان في نقاش يعني هيك تو ماتش نقاش داخلي، يعني وكأنه هذه المنظمات كلياتها على مدار السنين الأخيرة كانت مشغولة بحالها ومشغولة بمعايير ومشغولة بمعايير جودة ومعايير أداء ومعايير الكثير من المعايير اللي نزعت عنها التسييس، مش قاعدة بتستحضرها أنت. هذا ما هو نتيجة للي حصل. يعني حتى هذه المعايير الداخلية شو حققت هذه النقابات في السنوات الماضية لمنتسبيها؟ يعني إشي جوهري مختلف. زيادات تاعت نقابة المهندسين، هذا موضوع مثلا كل نقابة جديدة بتطلع ترجع لموضوع الاتفاقيات القديمة وقرارات الزيادة إلى آخره، والحكومة مفلسة يعني مش قادرة تعمل هي زيادة للمهندسين العامين. موضوع نقابة الأطباء يعني أنت ذكرتها أكثر من مرة. أنا برأيي هي جزء من الحالة، يعني جزء من الحالة. صراحة أنا مستفزتني، يعني أنا ذكرتها أكثر من مرة، معلش بقاطعك بس لأنه يعني كيف أنت ذكرت المعلمين تم إبادة المعلمين، بالنسبة لنا المعلمين شفناهم كيف نشغل عليهم، بس نقابة الأطباء تحديدا أبي كانت كتير قوية. يعني كانت البلد كلها قاعدة بتحكي بالطوارئ والمستشفيات والدكاترة يعني في اشتباك مجتمعي موجود كبير لأجل مطالب محددة، بس صارت الإبادة اختفى هذا المشهد. صحيح. الأطباء ما اختفوا، يعني الأطباء ضلوا في الميدان وتم إبادتهم يعني احنا بنتحدث على حوالي 1400 عامل في القطاع الصحي في غزة استشهدوا. يعني استشهدوا هم على رأس عملهم، واستشهدوا وهم بيقوموا بإنقاذ الناس. يعني الموضوع مش سهل لما تحكي 1400 عامل في القطاع الصحي بين طبيب وفني مختبر وممرض وممرضة. بس بنتحدث احنا نقابة الأطباء، يعني بصراحة أنا بشوفها جزء من الحالة العامة. يعني الحالة العامة كانت هي إنه أنت مسموح لك تتحدث في الأمور النقابية، مسموح لك تتحدث في أمور اللي هي بتتعلق في الأمور المهنة الطبية اللي هي الأجور، الرواتب، المستوى المعيشة،
أنظمة محاسبة الطبيب كيف بيتم محاسبته وعدم محاسبته، الخطأ الطبي. أنا بتذكر هاي واحدة من النقاشات الكبيرة. ولكن الأمور الثانية العامة، الأمور اللي هي بتربط مع القضية الوطنية، يعني كان هي بصراحة ضغط كبير إنه هذه الأمور مش هي الأولوية يعني. وهاي بصراحة كمان أنا بحكيها كمان، هاي الأجسام الوسيطة، إحنا بنحكي مجتمع مدني، في مكون في المجتمع المدني هو الأحزاب. يعني الأحزاب كمان هذه الأجسام ما بتقدر تحل محلها في دورها. الأحزاب هي مفروض ترسم الخط السياسي والكل بنخرط معها في اتجاه هذا الخط السياسي. هذا الحكي ما صار عنا بصراحة، صار له فوق 20 سنة مش عم بصير عنا، أكثر من هيك يعني. اللحظة الأخيرة الأحزاب أخذت قرار فيها كان هي في الانتفاضة الثانية، ومن بعدها من بعد 2005 فصاعدا اختفى دور هذه الأحزاب والقيادة الوطنية والقوى الوطنية والإسلامية. يعني تطلع أنت اليوم القوى الوطنية الإسلامية لم تدعو لمسيرة على المنارة، قديش عدد اللي بيستجيبوا، قديش عدد التفاعل في الموضوع. فهذا ما بنستطيع احنا ناخذ النقابات ونحكي انه هي بدها تقوم بالدور السياسي محل الأحزاب، مع انه مطلوب منها دور سياسي، بس بحدد الدور السياسي هي الأحزاب والقيادة السياسية وليس النقابات، مع انه مطلوب منها كمان طبعا في ظل الوضع العام. بس احنا بنعرف أبي انه يعني تحت الأحزاب في أكثر من إطار، والأحزاب فعليا ما في هذا الشرك الكبير اللي يعني شركة قابضة موجودة أحيانا من كتر ما حكينا عنها صار يهيأ للأجيال الجديدة فعليا اللي ما شافوا الأحزاب كيف شغالة مثلا بانتفاضة تاني زي كأنها شركة قابضة موجودة وتحتها أذرع شغالة فيها. بس دائما كمان كانت الأحزاب شغالة من خلال أطر مثل النقابات ومثل الجمعيات والمؤسسات وحركات ميدانية وحركات طلابية وغيرها. وبعتقد كمان أنه مزبوط انضربت الأحزاب ببناها وانضربت يعني بأساسها، بس كمان هذه الأذرع ضلت موجودة وشغالة. ومن هذا الباب إحنا بنصير نفكر، يعني من هذا الباب أصلا بخوض هذا الحوار وبفكر فيه إنه ما زال هنالك هذه روح الأحزاب موجودة وشغالة، وهنالك أجيال موجودة فاعلة بتعرف تشتغل هذا الإشي. بس في إشي انضرب، وهون بجوز بعرفش يعني بمكان تاني مثلا لما تروح أبعد يعني تدرس الموضوع في بلاد أبعد عن قضيتنا، بتلاقي حتى في ناس قاعدة بتخوض نقاشات على أشكال التنظيم الجديدة، إنه هل بنفع فعليا، هل ما زال نمط النقابات نمط تنظيمي مقبول اليوم مع حضور الفردانية أكتر؟ هل ما زال بنفع إنه تتعاطى مع الجمعيات والمؤسسات كأنها متواصلة وبتمثل المجتمعات كلياته، أو لا الأحزاب ببناها القديمة وأشكالها القديمة هل ما زالت فاعلة أو لا؟ فصار في نقاش كتير يعني أنا بدي مثال، لما شبكة المنظمات الأهلية أعلنا على الانضمام لخطوة الإضراب عن الطعام. شبكة المنظمات هي شبكة يعني زي بتحكي إطار ائتلافي بين عدد كبير من المؤسسات الأهلية في الضفة والقطاع الفعلي. اليوم 140 مؤسسة تشتغل تحت هذا الإطار. إحنا لما استجبنا لدعوة الإضراب استجبنا لدعوة لجنة المتابعة العربية العليا في الداخل، مع أن إحنا عملنا في الضفة وقطاع غزة. والسؤال ده يتم هو ليش أخذت لجنة المتابعة العربية العليا في الداخل اللي هي فيها القوى، تعرف يعني القوى اللي في الداخل، الحزب الشيوعي، التجمع، جماعة الطيبي، منصور عباس، الحركة الإسلامية الشمالية، رائد صلاح، وإلى آخره من الهيئات. هاي أخذت قرار خطوة سياسية وخطوة عامة، وإحنا كشبكة شفنا أنه هذه الخطوة ننضم لها، وما أخذتها القوى الوطنية والإسلامية اللي بتجتمع في رام الله. أنا برأيي إنه في عنا إحنا لما نحكي نظام شمولي، نظام إنه ممنوع تتم فيه حركة جماهيرية للاعتراض على الوضع القائم ولا الاحتجاج عليه، وهذا له خاص في الدور. الحزب السياسي أو الأحزاب السياسية أو القوى الوطنية والإسلامية هي مفروض تحدد الخط السياسي اللي بدها تشتغل فيه الناس، وبتلحقها الأجسام تستجيب. يعني بتطلع القوى الوطنية والإسلامية دعوة للإضراب، بتستجيب المنظمات الأهلية، بتستجيب إطار نقابات الجامعيات، بتستجيب نقابات الأطباء، بيستجيبوا للأجسام المختلفة. ولكن ما بتستطيع هذه الأجسام المختلفة أنه تحل محل الدور السياسي. لا، هذه الأجسام المختلفة أنا في قناعتي يعني أنه هي تم العمل عليها في شقين. يعني في شق اللي حكينا عنه شق الاحتواء، وأصبحت جزء من المنظومة الرسمية، جزء كبير منها يعني.
والشق الثاني اللي هو الشق إنه تفريغ الاهتمامات، إنه في اهتمامات إذا أنت حكيت فيها هي اهتمامات بتقع خارج نطاق عملك، هي اهتمامات سياسية ممنوع تتحدث فيها، ونتيجتها بيكون قمع شديد زي ما شفنا أكثر من مرة حصل. وفي اهتمامات ثانية اللي هي مسموح أنت تتحدث فيها، اللي هي بتتعلق في الراتب، في الأجرة، اللي هي هاي الشغلات اللي نحط عنها الفنية الخارج السياق السياسي للأحداث. هذا الموضوع ما بننفع إحنا فلسطينيا نيجي نفكر إنه ممكن يكون عنا نهضة بدون وجود يا عمي إطار سياسي يعطي رؤية سياسية تحررية لإلنا كمجتمع. هل إحنا في مرحلة هلأ بناء دولة، ولا في مرحلة هلأ نجاة من إبادة؟ يعني في مقال ممتاز أنا بدعيك يعني وبدعي كل المشاهدين إنه يقرأوه للأستاذ رجل خالدي، اللي بيتحدث على فشل الدبلوماسية الفلسطينية. في وقت الإبادة كانت شغالة مثلا، الهم الأساسي للدبلوماسية الفلسطينية تحصيل الاعترافات في الدولة والعمل على موضوع الدولة، وليس موضوع وقف الإبادة. يعني كان عندنا حتى أنا برأيي ما تحكي إنه العقل السياسي عندنا فيه إشكالية في التوجه في الرؤية، صحيح فيه إشكالية حقيقية. أنت بتتحدث على الاعترافات في الدولة، دولة تمام يعني جيد إنه حدا ما يعترف فيك كدولة، بس هذا ما بوقف الإبادة اللي عم تحصل على الأرض. الأولويتك وقف الإبادة، هذه الأولوية ما كانت هي أولوية عند كل الناس وعند كل المستوى السياسي وعند كل القيادة الفلسطينية وحتى المجتمع. يعني أنا بدي أحكي بشكل عام وأساسي، المجتمع أي مجتمع في الدنيا بنتظر لقياداته تحكي له إيش هو لازم يسوي عشان يغير في واقعه. ما بتتوقع يعني بتطلع مبادرات محلية، بس ما تتوقع أن هاي المبادرات المحلية تأخذ زخمها بدون وجود قيادة سياسية هي بتوجه هذه المبادرات وين بتروح. وبي هات احكي لنا يعني عن حالك شوي، او عرفنا على حالك شوي عشان نعرف منك اصلا انت كيف اكتشفت كل هذه النقاشات اللي بتتعلق بالعمل الاهلي والمجتمع المدني والاحزاب وغيرها وغرياتها. نعمل هيك، نعمل انسحاب هلا من التفاصيل الآنية شوي ونطلع لفوق، اشرب لك شوية مي. أنا حسيت هذا كله مقدم حديث ما قبل الحوار أخذ حوار أنا بحس لك إنه أصلا هذا النقاش يعني في عندي لسه كمان نقاط، بس عارف هاي الموضوع اللي موجود البوزيشننج إنه لازم فعليا نعملها عشان نفهم، لأنه يعني نقاش متشعب كتير. وقبل ما نعيد تعريف يعني قبل ما نعيد تعريف هذه المنظمات كلياتها أو المجتمع المدني والعمل الأهلي، وبتعرف قبل ما أتعرف عليه كل ليه إحنا فعليا في دايما هيك ناس بتفضل تحكي عنه عمل أهلي، الناس بتفضل تحكي عنه مجتمع مدني، بعدين منظمات عمل أهلي، بعدين مش يعني هي المسميات الكتير اللي لكل مسمى في حمولة. مزبوط صحيح. يعني إحنا بنحكي مجتمع مدني، هو هاي التسمية اللي إجتنا من الغرب. مجتمع مدني اللي هي مؤسسات civil society organization، مؤسسات اللي هي بتيجي بتحمل أفكار مدنية ومقابل للدولة، وهي بتعمل زي وسيط بين الدولة وبين الفرد. إحنا الفلسطينيين تحسسنا كثير من موضوع منظمات غير حكومية، لأن شفنا أنه كلمة منظمات غير حكومية هي يعني تسمية بصراحة هيك ليبرالية كتير وما بتنطبق على سياقنا. لأنه إحنا منظمة غير حكومية، أي إشي هو منظمة غير حكومية. اللي فاتح دكانة هي مؤسسة غير حكومية كمان، شو يعني؟ اللي فاتح شركة هي أيضا مؤسسة غير حكومية. فإحنا حبينا نأكد الفلسطينية على طبيعة العمل، إنه هذا هو عمل مجتمعي أهلي، فسميناها مؤسسات أهلية أو منظمات أهلية. وإحنا بنطرق على حالنا يعني كمان مجتمع مدني فلسطيني، مجتمع أهلي فلسطيني، إنه على طبيعتنا إنه أصلا بدايات المجتمع المدني الفلسطيني هي بدايات تطوعية، بلشت في لجان تطوعية من السبعينات. يعني هذا التمويل بعدين إجا، وبلشت إنه ناس هي اتحاد طوعي كانت بين ناس مختلفة التوجهات يمكن، بس عندها كان بجمعها إشي مهني مشترك، وبلشت تأسس هذه اللجان التطوعية أو أجسام اللي هي تخدم الفلسطينية وتعزز صمودهم على الأرض. احنا بنتحدث على بدايات الإغاثة الزراعية، الإغاثة الطبية، لجان العمل الصحي، لجان العمل الزراعي، وأولهم طبعا كانت مؤسسة الحق اللي أسسها 3 بتذكر 2 منهم اللي هم رجل خالدي وجوناثان كتاب، أسسوها
لأنه ما كانش في ولا مؤسسة حقوقية بتشتغل، هم محاميين أسسوها لأنه ولا مؤسسة حقوقية كانت تشتغل على موضوع توثيق أوضاع الفلسطينيين والدفاع عن حقوقهم من وجهة نظر قانونية. فهذه الأجسام كلياتها إذا بتفكر فيها هي طلعت من المجتمع نفسه بشكل عضوي، يعني بلشت ما كانوا يعرفوا تمويل ولا يكتبوا بروبوزل ولا إشي، بس كانوا يعني مهنيين وشايفين هم من طاقاتهم المهنية لو وحدوها مع بعض تعاونوا بيستطيعوا انه يفيدوا مجتمعهم الموجودين فيه. ومن هون البدايات كانت يعني. وبداياتك انت وين كانت اخي ابي؟ انا بداياتي كانت جامعة برزيت بصراحة. انا خريج الجامعة وفخور فيها، والدي درس فيها سنوات طويلة ما يقرب على 40 عام، يعني من السبعينات هو خريج برزيت من الستينات، وكمل في برزيت سنتين وراح بعدين على الAUB. كان في برنامج مشترك بينهم، تعمل سنتين في جامعة برزيت وسنتين في الجامعة الأمريكية في بيروت. وبصراحة هاي ربيت افضل أنا باكج تعليمية بالحياة هاي. صحيح. وبصراحة الوالد يعني أنا بتذكر يعني مثلا في الانتفاضة الأولى لما كان التعليم هو مقاومة، كانوا طلابه أيام إغلاق جامعة برزيت يجوا عنا على البيت إحنا. وكانوا الأساتذة كل أستاذ في بيته فاتح حصة تعليمية، والتعليم استمر واستمرت هذا. وكنا كأطفال يعني إذا أمك عملت لها هيك إشي يأكلوه بسيط، ضيافة أو كاسات شاي أو قهوة أو إشي، أنت تأخذ تضيف هالطلاب اللي بيجوا وتتفاعل معهم هالخمس دقايق. فكان هذا موضوع فكرة إنه يعني برزيت مثلا مثال أنا بالنسبة للمجتمع المدني نتحدث عنه، هذا التزاوج ما بين الإشي المهني والإشي الوطني هذا كان يعني رافقنا فلسطينيين طول عمرنا. أنا إذا بدك تحكي وعي الأول على هذا إنه مجرد الحفاظ على التعليم وتعليم وطني في ظل إجراءات الاحتلال وعدم الانصياع لقرارات الإغلاق والمنع. وكان اللي وقتها الأستاذ اللي بنعرف أو الطالب اللي بنمسك ورايح على حصة ينضرب ويعتقل، يعني مش موضوع مش يعني كان هو خارج من الثمن، بس لا كان في إرادة عند الناس عند المجتمع. وكان هذا المجتمع يعني بصراحة يجي ويحكي بشكل واضح وصريح إنه إحنا لا نقبل بإجراءات الاحتلال يعني. وفي إلا ممثلنا السياسي اللي هو منظمة التحرير، ومنظمة التحرير بتحكي بحقنا بالحرية والعدالة والكرامة. وانت وين ولدت؟ أنا مواليد أمريكا صدق، يعني هو الباكج التعليم تاعت الوالد أخذته لأكتر من بلد. والد خلص بكالوريوس في الAUB، رجع درس في بيرزيت فترة بسيطة، بعدين أكمل دراسته الماجستير في بريطانيا مع كان متجوز وعنده أسرة. يعني أخوي مواليد بريطانيا، أخوي الأكبر مني، وأنا مواليد كمل بعدها الدكتوراه الوالد في أمريكا، وأنا مواليد أمريكا. ف وبعدين وصلي امتى رجعت على البلاد؟ مع الوالد يعني بعد أشهر قد قليلة ايه أو كان سنة. عمرك؟ طفل يعني لا يتجاوز اه عمري عام يعني لما رجعنا على البلد. رجعنا على فلسطين والوالد يعني احنا كمان من قرية صغيرة جنب رام الله، قرية تدعى عين عريك، قرية جميلة. وهي واحدة من الأماكن اللطيفة يعني واحد يفكر إنه كان يعيش فيها. وإيش أوائل الصور اللي خلتك تشوف يعني هذه الحالة بما إنه كمان أنت طالع يعني بصور بمجتمع مسيس، خليني أقول، أو بعيلة مسيسة، بالضرورة صار في مشاهد اللي عملت لك حالة الاشتباك مع مسألة فلسطين أكتر. شو هي يعني الصور أو الأحداث اللي صارت معك؟ أنا العيلة ما بقدر أحكي عنها مسيسة، هي العيلة عندها وعي ومثقفة. والدي معلمة في مدرسة، والدي محاضر جامعي، وجوهم الجو العائلي عنا يعني هو جو وطني فلسطيني يعني، بس ما كان في انتماءات سياسية نتحدث عنها واضحة. بس أنا مثلا بذكر جدا يعني هاي واحدة من القصص. والدتي يعني ست بيت. بذكر وإحنا أطفال 3-4 سنوات كان في مجموعة من الأطفال الثانيين هاربين من الجيش في الانتفاضة الأولى، ووالدتي دخلتهم جوا البيت، هذا كانت الدنيا ليل، ونيمتهم جبنة على التخوت. أنا هذا أذكر الموضوع لليوم. وأذكر إنه الجندي دخل يفتش، ولما دخل على غرفة الأطفال صيحت فيه ليش حاطط الكشافات في وجه أولادي، طردتهم برا البيت. يعني إنه طبعا هذا واحدة من الذكريات اللي بحكيش فيها كثير، بس هي ذكرى موجودة دائما. أسرة عادية يعني، والدتي بتعلم في مدرسة اللوثرية في رام الله.
والدي بعلم في جامعة بيرزيت، ولكن كان في دائما نفس في العائلة كلياتها إنه إحنا فلسطينية وهذا بلدنا وإحنا بنحب بلدنا، ومعناته إنه بنحب بلدنا إحنا في إطار عملنا وفي إطار حياتنا نعمل الشغلات اللي بتكون تكون مفيدة، أو بنظن إنها مفيدة للبلد ومفيدة كمان لاستمراريتنا كمجتمع. مش إشي أنا ظني استثنائي عن كافة الأسر الفلسطينية الثانية أو كافة العائلات يعني. وكان في إشي وقتها خلينا نتحدث عنه اللي أنا حسيت إنه هو غايب اليوم، يمكن كنت أيامها أصغر يعني، ولكن بذكره منيح في نهاية الثمانينات بداية التسعينات لما بلشت أوعى الدنيا إنه كان في قيادة فلسطينية يعني الناس تطلع عليها، يعني ما كان في اثنين تيجي تسألهم مين ممثلكم أنتوا الفلسطينية إلا يحكي لك منظمة التحرير. طبعا ينتقدوا ويحكوا الناس يعني أكثر بين بعض يعني على السياسات السلوكيات إيش المنظمة إيش بصير إيش بصيرش، ولكن كان في إجماع مجتمعي إنه ممثلنا هو منظمة التحرير، وإنه منظمة التحرير والقوى الوطنية الإسلامية هاي إيش بتحكي إحنا بنسمع لهم. يعني ما كان في موضوع في جدل أو نقاش، لأنه كان في دائما نظرة للهم العام. يا أخي قبل ما أسألك على علاقتك بفلسطين، أنت باعتقادك إمتى هذا الحالة العامة يعني، مش متأكد إذا صح بتوافقني، بس كأنه الانتفاضة الثانية كانت آخر مرحلة بهذا الشعور العام الفلسطيني العام بأنه أنت بالحارة بالمنطقة في البلد جزء من حالة عامة كبيرة؟ أنا برأيي في إشي تفكك عنا بآخر 20 سنة، يعني بحكي من 2005 صاعدا، وهذا الإشي تفكك اللي هو تفكك الشعور الجمعي الفلسطيني. يعني واحدة من الأمور أظن اللي خسرناها الفلسطينيين وما استوعبناهاش كثير هي خسارة أبو عمار. أبو عمار أنا بقدر أحكيها أنه هو كان قبل الشعب الفلسطيني، ويمكن كان هو كمان صورة الشعب الفلسطيني في العالم. كان طبعا في انتقادات سياسية شديدة عليه، أوسلو والفساد اللي ظهر وكل هذا الحكي صحيح هذا كله، بس أبو عمار شكل حالة منا وفينا يعني كمجتمع. لا أذكر أنه كان في أي إنسان عمره تحدث أنه بده يقابل الرئيس أبو عمار وكان الموضوع عليه صعب أو مستحيل. وما أذكر أنا أنه في حالة أسرة، وهذا يعني ربينا وشفناها، يعني أنه في حالة أسرة عندها مظلومية عندها مشكلة عندها شغلة طرقت بابه وما وجدتوش مستجيب. يعني هذا الموضوع وببساطة وحكي أنا بذكر منيح مثلا لما طلع وتحدث يريدونني أسيرا، إما أسيرا أو قتيلا أو شريدا، أنا أقول لهم شهيدا شهيدا شهيدا، والمجتمع طلع يعني ما حكاش ولا المجتمع اطلع، مجتمع نثار. فهذا الإشي أنا برأيي واحدة من الأمور اللي فقدناها، اللي هي فقدنا القيادة السياسية اللي بتحس إنك هي منك وإنت منها، هذا فقدناها بصراحة. وفقدنا كمان الأحزاب والأجسام الوسيطة هاي اللي كان ممكن نشوف إنه هي بتعبر عنا. يعني لما كنت تتحدث سابقا يعني جزء منهم لساتهم عايشين لليوم صراحة، يعني على حدا مثلا عضو قيادة وطنية موحدة زي الأستاذ عمر عساف. يعني الأستاذ عمر عساف بتحسك منه وفيك، يعني هو كان مؤسس القيادة الوطنية الموحدة، أحد مؤسسيها، يعني تأسست في بيته في الانتفاضة الأولى، وأستاذ وحياته عادية وبسيطة ومتواضعة ومن الناس. وهذا اليوم مثلا هو خارج الأحزاب السياسية. فلما تيجي تفكر أنت على موضوعك الفلسطيني بتفكر إنه إحنا كمان في تخريب، تم فيه تخريب أنا برأيي بدأ في الأحزاب وفي القيادة السياسية، وهذا التخريب منهج وتم بيعنا وهم في محل ما إنه إحنا يعني مهماتنا أنجزت كمجتمع، وهلأ ممكن تركز أنت على حالك وفرديتك وكل هذا الحكي، لأنه خلص فيش حدا بيحكي في هذا الخطاب العام الواسع الكبير اللي هو خطاب التحرر وخطاب الحرية والعدالة والكرامة. يعني وأحيانا يعني حتى أنا بعمل في المجتمع المدني مرات يعني بتيجي حتى بعض المواضيع بتناقش فيها، يعني بتلاحظ إن في فرق كبير. يعني لما تحكي الحق بالصحة ولا بتحكي الحق في التعليم مثلا، التخريب اللي حصل فيه على مدى السنوات الطويلة كارثة يعني بصراحة. هذه الأمور أنا برأيي واحدة من الأمور، واحدة من القضايا اللي كمجتمع كمان لازم نوقف ونسأل حالنا ونسائل. موضوع المساءلة أنا أذكر لليوم يعني أنه موضوع مساءلة القيادة السياسية وهذا الحكي كان في مجتمعنا حي جدا، حوار عالي جدا في هذا الموضوع.
اليوم أكثر اعتقالات عندنا عم بتصير على خلفية قانون جرائم الإلكترونية وجرائم المعلومات والنشر على الفيسبوك والنشر على الصفحات وهذا الحكي. أم، بيحضرني حكي محمود درويش، يعني كم ظننا أننا مختلفون ولكننا لم نكن مختلفون يعني بصراحة. وبي من مكان تاني التحول قصة فلسطين معك لمساحة اشتباك، يعني كانت في حادثة مختلفة عن حادث الأولاد اللي دخلوا على بيتكم وكانوا معك على السرير، أو في حادثة تانية بخصتك بشكل مباشر؟ يعني بصراحة هو الحياة هيك، يعني عنا احنا ربينا في مجتمع لما الوالد كان يروح على جامعة برزيت يعني ويروح يتعلم وهذا الحكي، كنت انت احيانا مطلوب منك ايضا انك تروح معاه، يعني انه رايحين في اشي عائلي يعني عشان هذا تساعده مرات احيانا تنقل الكتب تنقل المناهج الجديدة. فكانت هذه المهمات موجودة. المدرسة مثلا درسنا فيها كانت جو الوطني أيضا جو عام، يعني مش جو خاص. رموز وطنية كبيرة كانت جزء من الأساتذة والتعليم في المدرسة. وموضوع المناسبات الوطنية كانت كلياتها، بس أنت بتتحدث على، أنا بذكر لليوم مثلا موضوع زي أي طفل فلسطيني ربي في الانتفاضة الأولى، القمع والجيش والخوف من الجيش والغاز اللي بنضرب على البيوت والناس بتطلع بتسكر الشوارع وكل هذه الحالات. يعني هاي حالة جزء من واقعنا اللي عشناه فلسطيني. فيش فلسطيني عايش في فلسطين التاريخية إلا الاحتلال مس حياته بشكل مباشر. يعني ما أنا هذا مقتنع فيها 100%، سواء على حاجز ولا كنت لما تروح مثلا على دار ستة على القدس. يعني أنا دار ستة في القدس في البلدة القديمة، عائلتي من جهة والدتي من دار كتاب. يعني الحديث أنهم من أيام صلاح الدين يعني في القدس، يعني اجوا مع صلاح الدين. تعرف جيش صلاح الدين كان هو مش بس جيش إسلامي، هو أيضا كان في عناصر عربية مسيحية من أهل البلاد أيضا هم شاركوا في عملية تحرير القدس من الصليبيين. فالحديث أنه من أيامها، يعني أنه أنا مثلا بيت جدتي هذا كان وبيت قديم يعني في القدس القديمة، كنا نشوف يعني إجراءات والجيش ومنعنا شوي شوي أكثر وأكثر اللي بتزيد لنوصلها. أنا آخر مرة دخلت بيت جدتي كان بال2004، يعني ما يزيد على 21 عام. فطبعا يعني فيش فلسطيني في حياته إلا حياته انمست من الاحتلال. أنا بظني هو السؤال إنه بس شو الحادثة؟ معلش استحضر حادثة. أنا بعرف، يعني أنا عامل الفقرة هاي مش خاصة لإلك، هي في كل حلقة بتعمد أدور على قصة عشان نتعرف على هذه القصص يعني مع بعض. وفي إشي بتعرف إحنا الفلسطينيين شاطرين كتير بأنه نعمم كل قصصنا لدرجة أنه الواحد بطل حاسس أنه قصته تشبه الكل. بس دايما بلاقوا بالتعليقات أبي بس تنحكى قصة بتلاقوا في حدا بقول لك وأنا كمان صار معي هيك وأنا كمان صار معي هيك يعني. فشو القصة اللي أنت بتستحضرها اللي عملت لك هذا الاشتباك؟ أنا والله القصة الأساس اللي بذكرها اللي هي قصة التعليم والطلاب اللي كانوا يجوا عند الوالد. هاي قصة كبيرة كانت لنا، لأنه لما كنت أنت يجوا الطلاب ويعني طلبة الوالد في الانتفاضة الأولى بتتحدث، كنت تحكي على يدخلوا ناس غرب على البيت، وأحيانا يعني توقف الحصة وتبلش نقاش سياسي يعني ما بعد الحصة، وأحيانا كنت تطلع ترافق جزء منهم وتروح وتيجي. فبالنسبة لنا هذا نفس التحدي، يعني كان إنه هذا اللي بيسووه كنا فاهمين وإحنا أطفال إنه هذا ممنوع، تعليم ممنوع، وبس مع هيك إحنا بدنا نحافظ على التعليم. فهذا كان في نفس تحدي كبير. طبعا أنا بلغت يعني شبابي يعني في عام 2000، توجيهي يعني 18 سنة 2002 قدمته. أنا رحت أقدم التوجيه كان الاجتياح شغال في رام الله. يعني قبلها بتحكي قبلها بسنتين عم بلشت الانتفاضة الثانية، الشهداء، كل القصص، محمد الدرة، الطفلة إيمان حجو، كل القصص هذه يعني طبعا أثرت في وعينا جميعا كفلسطينيين. يعني اللي صار اليوم لسه أضعاف مضاعفة عن هذا، ولكن يعني كل هذه القصص إحنا ربينا وهي جزء من حياتنا ورؤيتنا وأمورنا. بس أنا اللي بضلها دائما أستحضرها بحياتي الشخصية اللي هي قصة إصرار الوالد وإصرار زملائه وإصرار الطلاب في جامعة برزيت على أنه رغم الإجراءات الاحتلال ورغم الخطر لا نستكمل تعليمنا، وهذا التعليم هو عمل وطني، مش أنه
إشي فائض عن الحاجة. فبحزن كثير مثلا اليوم أنا لما بشوف الطلاب والحركة الطلابية بطالب في التعليم الإلكتروني وإغلاق الجامعة، بحكي وين رحنا يا جماعة، وين صرنا؟ بس كمان من مكان تاني حتى في تقارب أبي، دايما لما بنحكي على العمل الاجتماعي أو أي عمل تحرر بنرجع للانتفاضة الأولى. يعني لهذا الشكل أو شكل أنت بتحكي عن شكل من أشكال اللي هو العمل الأهلي ككل، يعني أو انخراط هذا المجتمع بأنه يكون هو الرافع على نفسه. هديك المرحلة كانت آخر مرحلة، يعني هي النموذج الوحيد. عشان هيك فعليا غالبية باقي الباحثين الصحفيين الناشطين بضلهم يرجعوا لهديك المرحلة الزمنية، الانتفاضة الأولى. يعني هي برأيي هذه كانت مرحلة مشرقة واستطعنا نوصل فيها للكتلة الحرجة كفلسطينيين. إيش هي الكتلة الحرجة؟ الكتلة الحرجة في أي مجتمع اللي هو مجتمع بحكي بنقع تحت الاستعمار، إنه هو لما المجتمع بصير فعله اليومي وانخراطه اليومي وعمله اليومي نتيجة إجراءات وقمع الاحتلال وتشدده وإلى آخره، هو بذاته فعل مقاومة. لما تيجي تحكي إيش يعني رفع علم فلسطين مقاومة، طبعا بدك ترفع علم فلسطين. إيش يعني إنك أنت بدك تتعلم مقاومة بصف التعليم إنك تمارس حياتك. إيش يعني إنك أنت لما بدك تغلق المحل تضرب ويجي الاحتلال يجي يقول لك بدك تفتح تقول له بديش أفتح. إيش يعني لما القيادة الوطنية بتحكي إنه ممنوع تدفع ضرائب والتجار بينبسطوا، يعني بصفي عمل وطني عدم دفع الضريبة للاحتلال. هذا العمل الشعبي الواسع، هذا إحنا وصلنا للكتلة الحرجة في الانتفاضة الأولى، وبرأيي استعجلنا القطاف. يعني في أوسلو إحنا استعجلنا القطاف. كان ممكن هذه العملية لأنه الجيش الإسرائيلي وقف عاجز. يعني دائما حركات التحرر كانت هي بتفكر أنه كيف يتحيد قوة والتفوق النوعي العسكري والكمي العسكري لدى الاحتلال بحيث أنه ما يقدر يستعمله. الاحتلال كان يعني عنده دبابات وعنده هذا، بس قدام شعب أعزل منتفض يعني بده حريته وبرفض ينصاع لإجراءات الاحتلال، وقف عاجز. شو بده يسوي؟ كان منزل الجنود تعمل بسميها يعني، حتى رئيس الوزراء الإسرائيلي وقتها رابين حكى إنه إحنا منزلين الجنود تعمل دور شرطة تضبط مجتمع بدوش إياها، تمام. يعني قديش أنت بتقدر بالقوة إنك تفرض أنت على مجتمع إنه ينصاع لك ويستمع لك. اللي صار إحنا ليش إحنا بنحكي إنه هذا فقدناه إحنا كمان، يعني إنه طبيعة هذا العمل الشعبي الأهلي الجماهيري الواسع اللي منسجم نحو هدف سياسي واحد، إنه إحنا بدنا نخلص من هذا الاحتلال. هذا فقدناه مع السنوات. فقدناه أنا برأيي بمحلين. في المحل الأول إنه ظهرت أشكال أخرى اللي هي أشكال طبيعتها يعني ما بتسمح بانخراط جماهيري واسع. يعني الأشكال الأكثر عنفا خلينا نتحدث عنها اللي هي طبيعتها. يعني في الانتفاضة الأولى كانت الانتفاضة الثانية كانت جماهيرية، لما تحولت العسكرية الجماهير رجعت لورا. يعني هذا بيحصل في أي واقع تاريخي لأنه الجماهير بطبيعتها ما بتقدر على هذا العمل. والشق الثاني اللي هي كمان فقدنا هذا الحيوية اللي كانت في الأحزاب والقيادات والتغير والمساءلة والتسابق نحو العمل الوطني العام الواسع. هذا كمان فقدنا واتجهنا للنموذج أكثر بتحدث إنه هلأ مهمة، هذا الحكي حصل من 2005، إنه هلأ مهمة إحنا بناء الدولة. يعني كان هذا ما حداش وقف وسأل وقتها طب كيف بدنا نبني دولة وإحنا ما تحررناش من الاحتلال. يعني هذا لما انحطت فاتجهت الناس نحو القروض واتجهت الناس نحو نمط حياة استهلاكي اللي هي شفنا كله ثمنه وين أدى فينا. إحنا اليوم مثلا بنعيش في أزمة شاملة في مجتمعية، أزمة شاملة من كل النواحي، أزمة اقتصادية، أزمة إنسانية، أزمة اجتماعية. وهذه الأزمات أنا برأيي هي جزء أساسي تعبير عن فشل سياسي إنه ما أنهينا إحنا المهمة المطلوبة منا كفلسطين اللي هي التحرر من الاحتلال واتجهنا نحو مهام مختلفة ثانية. طب عادة بنحكى عن أوسلو يعني إنه خرب أو دمر أو إجا أو استعجلنا بالقطاف مثل ما أنت حكيت، بس بنفع ناخدها على مستوى سياسي وعلى تنظيمي. يعني بما إنه بنحكي على بفضل هيك هلا يعني تساعدنا كمان نضل نحكي عليها كمؤسسات وجمعيات ومؤسسات كعمل تنظيمي أكتر. يعني كيف إجت أوسلو دمرت هذه البنى اللي بالنسبة لك أنت بتوصفها كمشهد مشرق بالانتفاضة الأولى؟
هي البداية إذا بدك أنت نتحدث فيها إنه هذه البنى هي تمت في الانتفاضة الأولى، تمت قبل الانتفاضة الأولى، هي موجودة طبعا، كانت هي تمت بشكل شعبي جماهيري، والقوى انخرطت فيها القوى السياسية والفلسطينية الموجودة وقتها انخرطت فيها نتيجة أنه أعضائها كانوا أصلا موجودين في داخل هذه البنى. يعني ما كانت حركة فتح أو الجبهتين أو الحزب الشيوعي الفلسطيني، حزب الشعب كان صاير وقتها، ما كانت هي طارئة على هذا العمل الجماهيري الواسع. فهي كان طبيعي انخراطها فيها، ونتيجة أنه هدول أعضائها هم يعني كانوا وقتها يعني بشكل أو بآخر هي قيادات مجتمعية، قيادات كمان حتى في مجالاتها هي متميزة. يعني بتتحدث مثلا، أعطيك مثال بسيط عليها، يعني مثلا بتتحدث أنت وقتها على نقابة العمال، يعني الاتحاد العام لنقابات عمال فلسطين لما قرروا تشكيله في 89، شو عمل وطني، عمل ثوري يعني تشكيله والحديث انه في عندنا العمال كمان هم جبهة اساسية في موضوع الاضرابات وموضوع مواجهة هذا الوضع القائم. لما تم توقيع أوسلو والاتجاه انه احنا هلا يا عمي في مرحلة بناء دولة، احنا خلص دخلنا في مرحلة جديدة، تم النظر اول شيء لهذه الاجسام، انه هذه الاجسام يعني جزء منها شوي حافظ على تاريخه، بعدين تم النظر لإلها أنه مع ترسخ السلطة وطبيعتها أنه سلطة غير منتخبة إلى آخره، مع أنه عملت انتخابات بال96 وعملت انتخابات بال2005 و6، ولكن تم النظر لإلها مع مر السنين أنه هذه الأجسام قد تكون هي يعني محل إزعاج لهذه السلطات، هذه السلطة القائمة الغير منتخبة أو هذول الناس اللي بتحكم، لأنه قد هي تخرج يعني وتسبب في حالة يعني بصراحة انه المجتمع ما بيرضى او في اصوات معارضه شديده في المجتمع، بتعطل البرامج والرؤيه اللي تطلع لها. فصار النظر لها انه يجب احتوائها، يجب انها تكون هي هذا أي سنة أبي؟ هلا هون أنت عم تحكي تقريبا. انا اذا بدي اتحدث في هذا التوتر كان قائم دائما، ولكن تشدد اكثر بعد 2005 2006 انا شفت يعني بصراحه. يعني انت من لحد من ال 89 88 89 و87 لحد ال 2000 يعني في كان في تناقضات، حيويه، كان في في حيوية حيويه موجودة وبلشت آه. التناقضات تطلع، بس ما كان صحيح. ما شعرت السلطة بمؤسساتها الجديدة انه في من يناهضها. لا صح؟ هو كان إذا بدك في موضوع من يناهضها، في كان بعض الناس اللي تحكي أصوات مغايرة. يعني أنا بعطيك مثال على مركز بيسان، إحنا لما طلعنا في 95 وحكينا لا تنمية تحت الاحتلال، لما بلشت السلطة والحكومات الفلسطينية المتلاحقة تحكي على عملية التنمية، حكوا عنا متطرفين وصاروا يحكوا عنا هدول عمي مجانين، شو اللي بيحكوا فيه، إنهم مش ممكن إحداث تنمية تحت الاحتلال. اليوم الحكومة الفلسطينية بتحكي احنا ما بنستطيعش نعمل تنمية تحت الاحتلال. فطلعنا احنا اللي قبل 30 سنة كنا متطرفين كمركز بيسان، طلعنا احنا بنحكي صحيح، بس يعني متأخر كثير بعد 30 سنة انك توصل لهي النتيجة. هلا كان في اصوات معارضة، كانت النقابات تعارض، يعني اللي بتذكر يعني نقابة الصحفيين الاتحادات كانت تعارض وتخرج مظاهرات يعني وتحتاج على قرارات الرئيس، مع انه الرئيس هو الرئيس الرمزي، يعني احنا بنتحدث على ابو عمار. كان يتم أحيانا اعتقالات، وكان يتم تسويات، وكان يتم هذا الحكي، بس موضوع إنه الناس ترفع صوتها كاعتراض ما كان إشي بين قوسين يعني إنه هالمحرم الكبير. لما طلع بيان العشرين أنا مثلا بتذكره منيح، اللي هو الناس يمكن ما بتعرف، يعني بيان العشرين هو 20 مثقف فلسطيني، منهم مناضلين سياسيين، يعني ممكن أسمي عدد منهم مثلا زي أحمد قطامش، عادل سمارة، الدكتورة حنان عشراوي، صالح عبد الجواد، يعني مجموعة بصراحة. وطبعا كمان في عدد أيضا كبير معهم اللي هي نخبة المجتمع الفلسطيني، طلعت بيان يوم سنة 99 على موضوع الفساد في السلطة، وعلى أنه الفساد هذا يجب التوقف أمامه، فساد خطير وإلى آخره. تم اعتقالهم يعني، منهم كمان كان عزمي الشعيبي الدكتور، تم اعتقالهم وتم إطلاق النار على صالح عبد الجواد وصابته في رجله. ولكن أيضا الحالة المجتمعية هي احتضنت هذا الموضوع وتم رفع الصوت، ولا حدا فيهم تحاكم، يعني الاعتقال ما طولش والناس روحت من السجون
واستطاعت إنه مع إنه كمان برد بتحدث يعني وقتها، تخيل يعني بتحكي أنت على فساد السلطة وفساد السياسي، وكان هو رأس الهرم يعني الشهيد الرمز أبو عمار يعني. بس كان في تحمل لهذا الموضوع. احنا لما تطور الوضع أكثر وبعد 2000 بعد الانقسام الفلسطيني طبعا بدأ 2007 بدأ القمع بشكل أكبر، بس بدأ 2005 2006 الانتباه لهذه الأجسام بشكل أكثر، إنه لازم تكون هي جزء من هالمنظومة الرسمية، ما تخرجش عنها الشخصيات، لازم إنه تكون هي يعني مطيعة، خلينا نتحدث، أو غير متحدي يعني للوضع القائم، الشخصيات القائمة عليها. وهذا عكس حاله يعني، إحنا شايفينه لليوم يعني أنا بسأل مثلا اليوم أنت عندك أمام ما يحدث، يعني معقول يعني والله نقابات العمال والمهندسين والصحفيين، نقابة الصحفيين يعني هذا بحب دائما أضرب مثال عليها. نقابة الصحفيين، في بعض الصحفيين تم رفض عضويتهم، بعدين تم نعيهم كشهداء نتيجة الانقسام السياسي وكل هذا الحديث. وهذا الموضوع بصراحة بحاجة لمراجعة شاملة منا الفلسطينية، يعني ما بنفع بعد لحظة الإبادة، اللي مش لحظة يعني هي سنتين في الإبادة، بس يعني بعد ما مرينا كشعب في الإبادة اللي هي كارثة علينا أكبر من النكبة، كانت نكبة 48، إنه هذا إحنا نتوقف عليها ونحكي تمام إنه إحنا استجابتنا منيحة لازم نستمر بنفس النهج؟ لا، لازم إحنا نغير كثير ولازم نراجع نفسنا. بس أبيت أنت بتضلك تقفز على الانتفاضة الثانية، وبتعرف يعني هاي مرحلة عشان أنا واعي لها منيح، فبضل قاعد فيها مركز فيها حتى الكل بتهمني فيها. بس بهاي المرحلة يعني المرحلة تبعت أبو عمار اللي ما كان فعليا قاعد بقمع بهذه المؤسسات، فالبنى التنظيمية ما زالت موجودة، حاضرة، قوية، شغالة، حتى بتحكي على أشكال معارضة وأشكال فاعلية موجودة. وبعتقد حتى يعني ما قبل الانتفاضة الثانية كنا نشوف الحركات الطلابية كيف كانت تتسابق علينا في المدارس على إنه تنظمنا وتشغلنا ومؤسسات طفل وكذا، فكان فيه حراك كتير كبير. بالانتفاضة الثانية تحت صوت يعني بعد رمي الأحجار خليني أحكي ودخول السلاح، بهديك المرحلة لحد يعني قبل 2005 شو صار، أو شو كان دور العمل الأهلي ككل، أو شو كان أبرز نشاطه وأبرز أثره؟ يعني العمل الأهلي هو كان جزء من العمل الوطني، يعني الاستجابة. أنت لما تيجي تتحدث على موضوع المؤسسات الإغاثية، بتتحدث أنت على موضوع الاستجابة للنداءات الوطنية، الوقفات إلى آخره، كان كل العمل الأهلي يعمل فيه بشكل يعني دائم. يعني المراكز الطبية الصحية اللي انتشرت، التحذير من المخططات الاحتلال، فضح الجرائم وتوثيقها، مثل جريمة المجزرة اللي ارتكبت في مخيم جنين، ولكن ليس فقط، أيضا جرائم مختلفة. هذه كلها مؤسسات الأهلية الفلسطينية، يعني هذا الدور احنا بنحكي عنه الحقوقي. اللي بتذكر وقتها كمان على موضوع الجدار والعمل اللي تم ضد الجدار، جدار الفصل العنصري الإسرائيلي، اللي هو جدار ضم وفصل عنصري، ليس فقط فصل عنصري. هذا كله عمل مؤسسات أهلية فلسطينية. بس احنا كنا نتحدث كمان على انه الرئيس يعني الشهيد يعني أبو عمار كمان وقتها كان بشوف في المجتمع وقوة المجتمع هو قوة إله، يعني قوة هذه الأجسام والنقابات. صحيح أحيانا كان يعني ممكن يعتقل، ممكن يضغط هون، ممكن هذا، ولكن كلهم كان بالنسبة له نشوفها يراها أنه هي قوة لإله. وهذا الموضوع يعني كان هو حريص، أنا هذا حسيناها عبر التاريخ وفهمنا شو يعني تفقدها، أن هذه الأجسام تكون حيوية. إذا بدك بذكرك بإشي سابق، يعني لما جوسبان رئيس الوزراء الفرنسي لما إجا على جامعة بيرزيت وطردوه، وهجموا عليه طلاب جامعة بيرزيت، وطلعت أوامر اعتقالات من أبو عمار وكل هذا الحكي. وبعدها بعد ما اعتقلهم للطلاب اللي ضربوه، برضو حكى عنهم أولاده هدول وأفرج عنهم كلهم. فهذا الدور الأبوي اللي بنتحدث عنه، يعني تصرف بمحل تصرف كرئيس دولة أنه عنده وزير خارجية دولة أجنبية صديقة للفلسطينيين تم رمي الحجارة عليه وطرده من الجامعة، وفي محل ثاني تعامل أنه هذه ردة الفعل تاع هذول الشباب لأنه عندهم حرص وطني يعني، وما بسمح أن يتم الفتك فيهم يعني. فهذا النفس رافق أيضا في الانتفاضة الثانية، للي بذكر أو ما بذكر. يعني خلينا نذكر الناس، يعني هاي الأخ مروان البرغوثي يعني اليوم بالسجن 4 مؤبدات. ليش 4 مؤبدات؟ يعني جزء من القيادة السياسية كان الشعب الفلسطيني، ومباشرة خطه مع الرئيس أبو عمار.
موضوع الكرن ايه وفؤاد الشوبكي وكل هذا الحديث، يعني كان في عندك انت قيادة سياسية، ما بغض النظر على إيش بتقيم أنت كمان كيف الأداء وهذا الحديث، ولكن كانت ترى أنه في قوة المجتمع وتنوعه وحيويته وخياراته المفتوحة، أنه هي في عندها خيارات فلسطينية بدها تحافظ عليها وبدها تحميها وبدها تكون هي جزء من قوتها، خلينا نحكي في داخل المجتمع. هذا الموضوع إحنا لما تتحدث أنت عمل أهلي، إيش يعني عمل أهلي؟ كان وقتها كنا وقتها بنعمل بشكل، يعني أنا كنت وقتها لسه طالب جامعي، يعني ما كنتش لسه في المؤسسات بشتغل، بس بقدر أحكي على تاريخ المؤسسات. مؤسسات كانت متواجدة، العيادات الصحية تعمل من أقصى شمال الضفة لأقصى جنوبها في كامل قطاع غزة. المستشفيات في جزء منها تابع لجمعيات، ننساش جمعية الهلال الأحمر الفلسطيني من اللحظة الأولى هي جمعية آلية، يعني تم تكليفها في كل موضوع الإسعاف والطوارئ من لحظة مجيء السلطة 95 96 تم تكليفها، وهي لساتها قائمة بجزء كبير من هذا الدور مع ظهور القطاع الخاص اليوم جديد عليه. لما نتحدث إحنا على الدور التوثيقي البحثي اللي هي الدور هاي المؤسسات بتسوي فيه من أيامها، موضوع مثلا أنه النظام الإسرائيلي نظام فصل عنصري أبرتايد، الوثيقة الأولى للحق اللي ظهرت بشكل منهجي في هذا الموضوع كوثيقة قانونية كانت 2008. موضوع العناية في المساحات المجتمعية وضرورة أهمية كمان وجود المراكز المجتمعية والقاعدية. أنا اليوم يعني بلف الضفة الغربية، يمكن يدخل أغلب المخيمات والقرى يلاقي أن المراكز المجتمعية هناك تم إنشائها بدعم من مؤسسات أهلية فلسطينية محلية، لأهمية هذه الأجسام تكون حيوية كمان حتى على مستوى القرى. هل هذا الموضوع هو ما بتاخد خارج سياقه؟ أيضا إحنا بنتحدث على وقتها كمان كان في عنا حياة سياسية، يعني المجتمع المدني كمان ما بيعمل بفرغ، هذا بحب أوصله أنا كمان. تحدث على أن المجتمع المدني بيعمل كمان بحاجة لنوع من الحياة السياسية الحيوية اللي بتسمح في هذه الفضاءات وفي هذا العمل أنه يكون كمان هو موجود، وما بتحاول تستحوذ عليه أو أنها تحطه في بوتقة محددة. اللي بذكر وقتها مثلا، أنا أذكر الناس في هذا الموضوع، مجلس التشريع المنتخب الأول قبل الانتخابات الثانية لما عمل جلسات المساءلة على موضوع مثلا قضية الحديد وقضية الإسمنت لجدار الفصل العنصري، هذه جلسات موجودة وتم بثها يعني وتم الحديث فيها، وملفات هذه يعني كان في إمكانية توقف وتسائل المسؤولين وتتحدث بشكل نقدي قوي جدا. يعني بتستغرب مرات اليوم انه بتحكي طب كيف الناس كانت تحكي هيك وقتها ما كانتش تخاف على روحها وحياتها. بصراحة كان ايضا حتى النظام في سقوف للامور كيف يتعامل معها. يعني أنا بتعرف بدي أقول لك هيك في صوت جواي بقول قاعد وأنت قاعد بتحكي أيوة ذكرني ذكرنا يعني تحديدا هذه قصة الحديد والإسمنت إنه بتذكر يعني كانت غايبة تماما عن بالي، بس بتذكر فعليا كيف تحول النقاش على مستوى المجتمع ككل، يعني إنه الناس كانت تشارك بالنقاشات السياسية كلها. وبدي أضيف كمان مشهد أنا بعتقد من أغلى المشاهد اللي كنت بحبها يعني واعيلها، بإنه كيف كانوا يدعموا الزراعة بمناطق سي وغيرها، بإنه أنت بيعطيك أشتال وبيعطيك خزان مي. وهذا المشهد بحد ذاته فعليا كيف تغير ما بعد 2005 و2006 و2007. بس هديك المرحلة هون أنا بعتقد أنت بتضلك تحكي يعني رقمت لحد 2005 و2006 ما قبل الانقسام. بنفع أقول كمان أنه ما بعد الانتفاضة الثانية لما تم محاربة التنظيمات وقياداتها انعكس هذا الإشي على كل المشاهد المشرقة اللي بتشاركنا إياها. يعني أنا برأيي هو في تم تحول في النظام السياسي الفلسطيني، وهذا التحول للأسف يعني احنا كمجتمع ما وعينا لخطورته إلا اليوم. يعني أنا بتخيل يعني هذه اللحظات احنا عم بنعيشها. هذا التحول كان هو تحول من انه في عندك مهمة تحرير يجب ان يتم انجازها، لا عندك انت مهمة انك بدك تقنع العالم انك عندك امكانية تكون دولة، وبتاخذ شهادة يعني انه من البنك الدولي ومن صندوق النقد الدولي انه انت بتنفع تكون دولة وعندك المؤسسات وهذا الحكي، عشان هيك العالم رح يعطيك دولة. هذا الموضوع شوف انت الفرق بين التوجهين. يعني
المقاربة الأولى بتتطلب إنه مجتمع حيوي، مجتمع بيتحدى الاحتلال، مجتمع بتطلع إنه تعالوا وين إحنا موجودين، كيف نعزز وجودنا، كيف نثبت الناس في مناطق اللي ما تسمى جيم. المناطق ما تسمى جيم يعني هي كلها أرضنا يعني بالنهاية، بس أنت في تقسيمة سياسية ألف باء جيم اجت فرضتها علينا. وكيف انك انت هذا اللي بتسويه، انت ممنوع تنصاع مع الاحتلال، ممنوع تنسق معاه، ممنوع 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 ممنوع. وفي مخططات الاحتلال انت ما بتتقبلها ولا بتسمح فيها. وانت كمان كمجتمع موجود بحكومته بأجهزته الأمنية وبمجتمعه كله بيقوم في دوره في محله المختلف من أجل هذا التثبيت الوجود الفلسطيني. هذه الرواية انفقدت يعني اليوم. يعني أنا مثلا بطلع على موضوع عين سامية قبل أيام. عين سامية بتوفر 20 ل 25% من مية محافظة رام الله. مستوطنين 3 نزلوا عليها خربوا الخزانات. مش أول مرة، نفسهم على فكرة بنزلوا كل مرة، نفس المستوطنين 3 موجود كاميرات عليها. طب أنا بفكر يعني، طب معقول يعني عندنا 35 ألف رجل أمن في الضفة مش عارفين نحط 10 بعصي عشان إذا إجا مستوطن يطردوه يعني إجا يخرب عين سامية؟ فبتفكر أنت في بعض المواضيع هي يعني بين الوصف الوظيفي المهني إيش مطلوب منك أنت كفلسطيني في مكانك المختلف، وبين دورك الوطني. طب معقول يعني فيش حدا صاحي مثلا إنه 20 ل 25% من مية رام الله تستاهلش يكون عليها مجموعة رجال أمن إذا مش مسموح لهم بسلاحهم يكونوا موجودين بأواعي مدنية يعني موجودين هناك بس يحموها من هذه الاعتداءات يعني الفاضحة بهذا الشكل. هذه المواضيع يعني أنا برأيي هو هون التحول هذا الخطير اللي تم، إنه بطل في نظرة إنه في عنا إحنا والله مسؤولية وطنية، إنه في عنا مسؤولية مجتمعية، إنه أنا والله مسؤول عن حماية المجتمع تبعي من هذا كل إشي بصير، وإنه إحنا كلنا بدنا نتكاتف كل حدا في مهنته في قدرته في خبرته. أنت تحدثت لي على موضوع الزراعة، طب أنا بدي أتحدث معك مباشرة يعني. طب أنت مثلا اتحاد لجان العمل الزراعي مؤسسة أهلية فلسطينية أنا عملت فيها بضع سنوات. كانت هذه المؤسسة الشغل تبعها وين في أرض مهددة بالمصادرة، وين في توسع ممكن يكون لمستوطنة أو طريقة وشارع استيطاني، بدنا نروح نصلح أكبر عدد من الأراضي في هذيك المنطقة ونشوف أصحابها ونتأكد إنهم بنزلوا عليها، لأنك أنت بتحول الأرض من قيمة استعمالية لا من قيمة تبادلية أو قيمة غير محققة إنه هي قطعة أرض موجودة ممكن أفكر أبيعها أو أخليها، لا قيمة إنتاجية إنك أنت تعبت وصلحت أرضك وصرت تنزل عليها يومي، فأنت بتوفر شبكة من الحماية. شوف أنت إيش تعرضت مثلا مؤسسة زي اتحاد لجان العمل الزراعي زيها زي عدد مؤسسات الفلسطينية منها الحق ومركز بيسان واتحاد لجان المرأة، التصنيف بالإرهاب، ملاحقة، اقتحام المقرات، كل هذا الحديث. طب حداش فكر مثلا أنه هذا دور المؤسسات الأهلية ليش تعرضت لكل هذا القمع وكل هذا الضغوطات؟ يعني مؤسسة لما نحكي مؤسسة عادية يعني فاتحة بشكل علني ماخذ الترخيص، بتشتغل بشكل واضح، بتطلع تقاريرها المالية والإدارية السنوية. ليش تم التعامل معها كخطر وجود هذه المؤسسات؟ هو نتيجة هذا الدور المتحدث عنه، إنه في كان وعي مستمر على مدار السنين إنه إحنا عنا دور كجزء من تكامل الدور الوطني في تثبيت الفلسطيني على أرضه، مش إنه والله أدوار أخرى وأدوار ثانية. وهذا الدور هو تعرض لقمع منهجي، وتعرض كمان أنا برأيي اللي هو الأهم من هيك إنه نتيجة إنه في بعض المحلات تراجع دورها ورؤيتها في هذا الموضوع، أصبح إنه ممكن إحنا نيجي نتطلع على المؤسسات والقطاع الأهلي والمهني واستهدافه بهذا الشكل المباشر، والمحلات الثانية خلص رجعت لورا. قبل ما هيك نقفز لعند نزار بنات، في مشهد اللي انت حكيته كيف السلطة فعليا يعني استخدمت او كيف فتح استخدمت هذه المساحات ضد دكتور سلام فياض في حينها، وكيف بعدين هذه المساحات رجعت تشتغل على الدكتور رامي الحمد الله فتم قمعها، وبعدين مش عارف إذا أصلا ضل مساحات اليوم، يعني زي كأنه أكلت حالها. بنفع هيك تساعدنا نتخيل المشهد من فوق؟ يعني هو إذا واحد بتطلع من فوق إنه دكتور سلام فياض إجا كرئيس وزراء تم فرضه أول شيء وزير مالية على الرئيس أبو عمار،
وبعدها تم فرضه كرئيس وزراء، وتم تعزيز دوره بعد الانتخابات أنه تم فرضه أيضا كرئيس وزراء بعد الانقسام، قصدي اللي حصل يعني ما حصل الانقسام. وكان الدكتور سلام فياض يعني تم النظر له أنه هو خارج المؤسسة التقليدية الفلسطينية، ويمكن جاي حاصل على دعم دولي كبير كمان، كونه موظف سابق في صندوق النقد الدولي ومقرب من الإدارات الأوروبية والأمريكية. فكان تم النظر له أنه هذا خطير، يعني جاي هو في أجندة مختلفة عن أجندة اللي ممكن استمرار شبكة المصالح والقوى الموجودة. فتم يعني وقتها تفعيل نقابة الموظفين في الوظيفة العمومية. وبتذكر يعني وقتها المظاهرات في الشوارع والعمل اللي تم يعني طبعا نقابة الموظفين اشتغلت في الحكومة السابقة لحكومة شهيد برضه هنية يعني أبو العبد يعني ف بتذكر وقتها الناس تتذكر المظاهرات لما كانت تطلع كانت تتحدث على فين الراتب، هذا المقولة الشهيرة كانوا فش يطلع الأغنية فش. فين الراتب فش فش. بعدها لما كان سلام فياض تحسنت الأمور نوعا ما وبلشت الأمور تتحسن أكثر. بعد فترة تم الحديث على أنه في والله يعني بلش يقوم بخطوات الدكتور سلام فياض تم النظر لإلها أنه قد تعرض استمرار هذه النخبة السياسية الحاكمة لمخاطر، يعني أنه مخاطر على امتيازاتها نفوذها إلى آخره. فتم استخدام نفس نقابة الموظفين يعني في طلبات، يعني بصراحة هي طبعا أنا ما بقدر أحكي أي شيء على طالب نقابية، بس هاي الطالب النقابية مش بس تم التسامح معها، يعني تم تشجيعهم على الإضراب والعمل لحد ما أصبح استمرار حكومته شبه مستحيل، فقدم استقالته وقتها. لما اجت حكومة الدكتور رامي حمد الله وبدأت متذكرة انت وقتها يعني بلشت قصة أزمات الرواتب وأزمات العلاوات وهذا الحكي، حاولت نقابة الموظفين الحكوميين الاعتراض. تم حل النقابة وتم اعتقال النقيب، وتم يعني بين قوسين يعني انه خلص يعني هذه الملفات تسكرت فيش إمكانية لإعادة فتحها من جديد، هذا الأسلوب إنه التعامل نقابة الموظفين الحكوميين. فهذا احنا بنتحدث عنه اللي هو تسييس العمل النقابي. يعني تسييس العمل النقابي شو قصد فيه؟ انه هو استخدامه لاجل إن تنفيذ اجندات سياسية تتعلق بمصالح فئات واحزاب وجهات فلسطينية. وللاسف يعني هذا الواقع، احنا الموظفين الحكوميين اليوم بعد حل نقابتهم هاي وضعهم من أسوأ الاوضاع يعني في البلد. انا بستغرب اصلا يعني كمان وبحكي الله يعينهم، يعني مش معقول يعني الحكومة مديونة لهم اليوم بما يوازي راتب 12 شهر حد أدنى ويمكن أكثر نتيجة هاي المتأخرات المتراكمة. وبنفس الوقت يعني القطاع الخاص والبنوك والقروض وهذا الحكي يعني ما شاء الله يعني مش رحمتهم، يعني المطالبات والسحب وكل هذا الحكي والالتزامات الجامعات والمدارس والمصاريف والاتصالات والإنترنت. واقع يعني بتستغرب يعني كمان كيف الموظفين الحكوميين لليوم يعني مش عاملين نقابة تانية يعني أو حراك تاني خاص فيهم. بس يمكن بعد ما شافوا حراك المعلمين شو صار فيه، يعني حراك المعلمين تم فصل المعلمين قيادات الحركة النقابية وتم ملاحقتهم واعتقالهم وتهديدهم. وتطلع انت ايش وضع اليوم المعلمين هيهم يعني نفس المشاكلهم ازدادت اليوم تحكي انت على وظيفة المعلم، للأسف يعني هي أصبحت إحدى أسوأ الوظائف الموجودة في المجتمع الفلسطيني يعني واللي هي كان مفروض يعني تكون من أفضل الوظائف، يعني لأنه هي في النهاية إحنا ما في عنا إشي غير رأس المال البشري إذا بتفكر فيها يعني. طيب أبي بنفس الفترة كمان كان في، يعني بتعرف عشان هيك أنت احنا دخلنا هلا بمرحلة كيف صارت يتم التعامل مع النقابات وتوظيفها داخليا ضمن أقطاب داخل النظام نفسه يعني. كمان صار مشهد انت رجعت فيه لوقت الشهيد هنية، بعدين فعليا الدكتور سلام فياض، دكتور رامي الحمد الله، وبعدين بنفع كمان نحكي على المرحلة تبعت شتية. يعني مرحلة الدكتور محمد شتية كانت الناس وأنا واحد منهم يعني تأملنا إنه تغير أفضل. يعني شو هو دكتور وكان بدير يعني مؤسسة كبيرة، يعني هي بين قطاع عام وقطاع أهلي اللي هي باديكو ومؤسسة الاستثمار والإعمار الفلسطينية.
وبصراحة توقعنا إنه وعنده يعني خبرة في العمل النقابي والأهلي وسنوات طويلة في جامعة بيرزيت أيضا، توقعنا إنه يكون الوضع أفضل. للأسف يعني لأ، يعني ما بعد ما إجا الدكتور يعني كانت بصراحة يعني بالذات يعني في فترة إلغاء الانتخابات العامة، صحيح إنه مش قرار الحكومة، هو إمم. قرار رئاسة، والقمع اللي حصل بعدها أيضًا لا نعفيه منها يعني بصراحة، هذه يعني راح تضلها دائمًا في سيرته يعني للدكتور محمد شتية. قمع اللي هو بدايةً، بس هذا القمع كمان ما بنقدر ناخده بمعزل عن ما حصل يعني في موضوع الأجهزة الأمنية وموضوع سيادة القانون في البلد على مر ال20 25 سنة الماضية. إحنا لمّا نتحدث على إنه معارض سياسي الشهيد نزار بنات، نتيجة الفيديوهات اللي نشرها تم اعتقاله من قبل قوة أمنية فلسطينية وضربه حتى الموت، بحيث إنه ربع ساعة ما بين لحظة اعتقاله ووصوله المستشفى كان وصل هو جثة هامدة للأسف. وصل له مركز الوقائي في الخليل وبعدين تم أخذه على المستشفى، يعني وصل للمركز يعني مستشهد يعني. هذا يعني كانت نقطة قاتمة سوداء يعني بصراحة. والقمع اللي حصل بعدها يعني حصلت بعدها هبة جماهيرية في البلد على موضوع الشهيد نزار بنات. أنا بذكر إنه الدعوات وقتها طلعت يومها للتجمع الساعة 1 على المنارة، الناس راحت اتجمعت. أنا شخصيا كنت أعرفه بشكل شخصي لنزار، يعني كان صديق يعني. وكان هو يعني قد تتفق مع القضايا اللي بيطرحها جزئيا أو كليا، ولكنه كان صوت شجاع، هذا فيش اثنين ممكن يختلفوا عليها، كان صوت شجاع ونقدي، وأداته الوحيدة كانت هي السوشيال ميديا، يطلع وينتقد يعني ويحكي رأيه في مواضيع مختلفة. وهذا الرأي يعني وصل إنه نظام سياسي يعني كامل ما تحمل هذا الرأي، قتله يعني بصراحة. يعني تحدث سواء كان هو هذا قرار من أعلى قيادة الهرم السياسي أو من حدا متنفذ أو من هالمجموعة اللي طلعت يعني بادرت في هذا الموضوع، هذا لسه في المحاكم الموضوع ما عرفناهوش يعني، ويمكن ما عمرنا رح نعرفه. وبقيوا مطلقي السراح تم اعتقالهم بعد أسبوع فقط لما اشتدت الاحتجاجات الجماهيرية وبينت الأمور أنها بدها تفقد السيطرة. وأيضا كان قمع شديد في الشارع يعني بصراحة، يعني كلنا بنتذكر وقتها القمع اللي تعرضوا له الصحفيين والصحفيات والناشطات اللي في الشارع والضرب والسحل في الشارع، يعني بصراحة مظاهر معيبة، ما فينا نحكي إشي غير هيك. ومنها بس ما معلش تم بنفع نتعامل هاي استثناء أبي؟ يعني أنا بالنسبة لي مرحلة مفصلية مم. بكل نقاشنا وبكل نقاشات السلطة الفلسطينية على مستوى أمني وعلى مستوى سياسي، يعني مم. استشهاد نزار بنات. بس بالنسبة لي بحالة يعني بتعامل إنه في يعني زي كأنه السلطة طلعت أجنن ما عندها بكل شيء، والأمن فعليا يمكن تصرف بأعلى ما شيء. بس أنا فرضا لما كنت بسألك على الدكتور شتي بمرحلة إنه قدام رئاسة الوزراء أو قدام مقر رئاسة الوزراء تحول لشكل من أشكال التظاهر، يعني مساحة تظاهر. فحتى بتعرف لما بنناقش هلأ نقابة اللحامين، فبرجع فعليا لفترة الدكتور شتي. وقتها فعليا كان يعني مش متذكر كمية المتظاهرات أو الوقفات اللي كانت موجودة بمرحلته أو بفترته. وبحاول أفكر معك إذا كان في تفسير بذات المنطق اللي أنت طرحته، كيف النظام من جواه قد يكون جواه أقطاب فبستخدم أدوات التظاهر هاي أو الأطر اللي موجودة الفاعلة وشغالة لا يشتغل في حاله أو يشتغل في مساحاته نفسها يعني. يعني هو احنا كمان بدناش ناخذ الامور بمعزل عن سياقاتها، يعني نتذكر احنا وقت الدكتور محمد شتية بدأت الاقتطاعات الإسرائيلية من المقاصة، وبدايتها الدكتور يعني كان عنده موقف صاحب وصحيح اللي هو رفض استقبال المقاصة ناقصة. وبلشت هناك وقتها كمان تظهر مفاعيل تراجع التمويل الدولي بشكل كبير، وبلشت مم. تظهر مفاعيل الأزمة الاقتصادية في المجتمع الفلسطيني، فطبيعي تظهر احتجاجات أكثر. وكان وقتها حراك المعلمين، يعني الوضع السياسي شبه هادئ، يعني ما كنا نتحدث على بهذه الفترة يعني على أحداث ضخمة. نتحدث إحنا قاعدين على أكبر حدث صار وقتها اللي هي كارثة وباء كورونا، يعني اللي بصراحة
مدمر كان للاقتصاد، بس ما كانش حالة خاصة فلسطينية، هذا يعني وباء عالمي وحصل إغلاقات عالمية عليه وكل هذه التفاصيل. فما كان الموضوع بس بتعلق في فلسطين بس، هو كان الموضوع التدهور الاقتصادي، وهذا الحديث كان هو عم بفعل مفاعيله أكثر. وكان الموضوع اللي حسوا فيه، أنا كنت شفتها أول فئة حست فيه بشكل كبير وجوهري، اللي هي قطاع المعلمين. قطاع المعلمين كان يعني وقتها ما تمش التدخل فيه بداية بشكل فظ وواضح، فاستطاعوا المعلمين ينظموا نفسهم أولها. وهذا أنهم استطاعوا ينظموا نفسهم بصراحة ما كان ما كان موضوع أن المعلمين نظموا نفسهم هو موضوع استثنائي أو يعني كيف أحكي لك، هو خارج كثير عن تقاليدنا. يعني استطاعوا المعلمين يجمعوا حالهم في لجان معلمين على مدى سنوات، يعني اللي واكب كيف هم استطاعوا ينظموا نفسهم. نقابة الأطباء وقتها تم هو التصادم الأساسي في موضوع، إذا بدنا نتذكر إحنا الموضوع وقتها كان هو في موضوع بداية وضع الأطباء الحكوميين، واستطاعوا ينتزعوا موضوع العلاوات لإلهم، ولكن أيضا في موضوع الضجة اللي ظهرت مجتمعيا على موضوع الأخطاء الطبية ومحاسبة الأطباء، وهذا الحكي اللي حصلت مجموعة من الاحتجاجات عليه. وأنا برأيي في موضوع الاحتجاجات على موضوع الأخطاء الطبية عندنا هون إشكالية كان يجب أن يتم معالجتها بشكل أفضل من النقابة ومن وزارة الصحة. لأنه إحنا لليوم مثلا فلسطينيين فيش عندنا إشي اسمه بروتوكولات طبية. إحنا كمؤسسة مثلا تابعنا هذا الموضوع كجزء من اهتماماتنا. بروتوكولات طبية مفروض هي بروتوكولات يتم الاتفاق عليها ما بين نقابة الأطباء ووزارة الصحة الفلسطينية، إن هي ستاندردز طبية. أنت مثلا لما يدخل عندك مريض عنده مشكلة في القلب، إيش الفحوصات المطلوب أنك أنت تعملها، وإيش الإجراءات اللي لازم تسويها. لما بدك تعمل لحدا أو لست مثلا فحص، شو المطلوب مثلا إذا فحص أعصاب، شو المطلوب تتصرف فيه إلى آخره. فأنت بتحكم بالنهاية على الأخطاء الطبية، من مفروض إذا الطبيب هو قصر في إشي ما سواش إشي كان لازم يعمله وفق هاي البروتوكولات إذا موجودة ولا غير موجودة. لليوم مثلا هاي مش موجودة. هذه الاحتجاجات الحركات اللي طلعت ما كان، أنا برأيي هي بتشكل خطر على النظام السياسي، أو تم النظر لها وتم حتى كمان التسامح معها في فترات. بس لما كبر حراك المعلمين، وحراك المعلمين طرح سؤال كتير خطير بصراحة، اللي هو سؤال كيف توزيع الموازنة العامة وتوزيع تعرف أنت المعلمين هي أكبر فئة وظيفية موجودة في موظفين العموميين، فهدول كمان بدك تحسن رواتبهم بشكل جيد، مش رح يجي من محلات تانية. يمكن تم استقطاعات من كبار الموظفين، من قطاع الأمن، من وزارات مثلا زي وزارات الخارجية، وزارات غيرها وغيراتها اللي فيها مراكز مصالح ونفوذ، يعني بدها تدافع عن حالها في النهاية. فوقتها إذا بتنتبه أنت تم العمل بشكل منهجي. طبعا لما نتحدث إحنا على النقابات الموجودة كانت وقتها، كان في أيضا مشاكل متراكمة. نقابة المهندسين، موضوع العلاوات للمهندسين عاملين في القطاع العام، هذا موضوع يعني سنوات طويلة عمره، مش من أيام دكتور محمد شتية، من ما قبل يعني. إلا اليوم مش مطبق على كل، اليوم في إشكاليات في داخله هذا النظام. فإحنا بنتحدث على نضال مطلبي، مش نضال في طابعه بيحتاج على الوضع السياسي. القمع اللي تعرضت له الناس وقت نزار بنات، لا هو كان نضال سياسي، لأنه الناس نزلت على الشارع. يعني أنا كنت واحد من الناس اللي نزل، كان في عنا 3 شعارات، 3 شعارات واضحة. الأول العدالة لنزار بنات، أي محاسبة من تم حاسبة القمع ومن قام بقتله، يعني هم الحقيقة طبعا معرفتها ماذا حدث. 2 كان شعار اللي هو حماية الحريات، و3 الانتخابات. للأسف يعني الشعار الأول تحقق جزئي، تم اعتقالهم لليوم بتحاكموا، وبننتظر احنا النتيجة، مع انه يعني واضح الأمور مش متجهة بشكل سليم يعني لحد هلأ في موضوع المحاكمة. الحريات خف القمع وقتها للتظاهرات هاي في الشارع، ولكن الانتخابات اللي هي كانت المطلب الأساسي أيضا لم يتم إنجازها، وإحنا بنعيش يعني للأسف يعني تداعيات هذا الموضوع حتى يومنا. ومن بعدها ليه أنا بفكر إنه هاي ما يعني بلحظة مفصلية، لأنه من بعدها صارت هذه المجتمعات اللي موجودة
يعني وكأنه في من برا هيك الواحد بشوف في محاولات لنزع الشرعية عنها على مستوى أفراد وجماعات ومؤسسات وغيرها، ضربها من جوا. لأنه بعتقد إنه بتصير أنت تطلع، ما كانش في أحزاب، ما كانش في تنظيمات، بس الناس اللي نزلت على الشارع وقادت فعليا حالة التظاهر والمطالبة بالعدالة لنزار بنات كانت طالعة من مؤسسات وحراكات، جمعيات، مؤسسات، فكرة العمل الأهلي. اللي أنا بالنسبة لي بتعامل إنه يعني بعرفش إذا بتوافقني، بس هديك كانت آخر محطة للإضافة النوعية على مستوى سياسي لهذا لشكل أو لمنظمات العمل الأهلي، اللي نتيجة لاحقا كان في شكل من أشكال القمع بكافة أشكاله، يعني من الإشي الرخيص الشوارعي للإشي الأمن، الاستدعاءات، لمنافسة على موضوع التمويل، لتشويه لمؤسسات، لكل هذا الشكل. نقدر نعتبر المرحلة هذه أو الدرس أو السلطة أخذت فيما تعرضت له من معارضة درس قاسي، لأنه فعلا كان في معارضة وفي تظاهر واحتجاج كتير قوي، وعلم تعرف في أذهن الأمن، يعني الأمنيين والسياسيين، فبتلاقيهم مضطرين يقعدوا معك ويحكوا لك يعني كمان نزار بنات كان كذا، فتحولت أصلا لمرحلة مفصلية. بس ما بعدها أبي بعتقد يعني في إشي انضرب. هو ما بعدها كانت الأجسام هذه اللي قادرة تأخذ مساحات تم التضييق على مساحتها أكثر. يعني أنا بدي أعطي مثال كيف؟ على الجسم اللي أنا فيه، يعني مثلا شبكة المنظمات الأهلية. إحنا وقت نزار بنات الشبكة يعني أكثر من مرة تم اعتقال عدد من الناس. أنا ما كنتش مثلا في اللجنة التنسيقية للشبكة، بس يعني عضو في الشبكة كمدير مؤسسة، يعني مدير مركز بيسان. تم اعتقالي مثلا، تم اعتقال زوجتي، تم اعتقال عدد من الناشطين. هذا الحكي الشبكة موقفها كانت واضحة وصريحة وجلية، يعني في بياناتها إدانة ما يحدث في الدعوات والمؤسسات الحقوقية. تتذكر يمكن يومها الساعة 11 في الليل الدكتور ممدوح العكر وشعوان جبارين وعصام عروري مثلا، هذا الرموز اللي بحكي عنها المجتمع المدني الفلسطيني، مؤتمراتهم في وطن وبشكل واضح وصريح، ولم يبقى للنظام إلا العصا اللي يتعامل فيها، عم بفقد شرعيته النظام إلى آخره. يعني هذه اللغة القاسية القوية ظهرت وقتها. نقابة المحامين وقتها تحركت بشكل ممتاز جدا. آه لا بعدها احنا لاحظنا بعدها انه أول شيء مثلا في الانتخابات نقابة المهندسين، اللي بذكر وقتها، أنا بذكر الجمهور في هذا الموضوع، بعد اعتقال وضرب المهندسة نادية حبش كانت تحتاج هي ومجموعة من الناشطين أمام أمام مركز الشرطة. وقتها كنت أنا والأستاذ عمر عساف ومجموعة من الناشطين معتقلين يعني في داخل مركز الشرطة، كانوا يحتاجوا أمامه. بعد ما قمعها طلعت هي عملت مقابلة مع الصحافة، ما كانتش وقتها نقيبة المهندسين، وسألوها عن حالها، قالت لها أنا بخير ولكن الوطن ليس بخير. بعدها بأقل من سنة كانت مترشحة ومكتسحة، يعني جابت أعلى نتيجة، وكانت أول امرأة، وامرأة مسيحية كمان ومعارضة، تفوز في منصب نقيبة المهندسين. يعني هذا ما حصل في تاريخ نقابة المهندسين. يعني هدول الثلاثة كانت نهضة مثلا في موضوع النقابة. هلا بعدها أنا بلاحظت إنه حتى نقابة المحامين الاتجاهات اللي ظهرت فيها كان في وجود وازن للمعارضة. النقابات الثانية مثلا نقيب الأطباء يعني كان هو أيضا مش من النوع اللي ماشي تماما كما تريد السلطة التنفيذية، وكان في احتدادات قوية بينهم بس هي على أساس مهني أكثر. بعدها احنا لاحظنا انه ما حصل في العام هذا الماضي، يعني في الاشهر الماضية، انه فيش ولا نقابة الا تم ضخ جهود ضخمة جدا من قبل الأجهزة الأمنية والنظام الرسمي والسياسي من أجل السيطرة للتوجه الرسمي على النقابة بشكل كامل. يعني أنا بطلع على نقابة المهندسين، حكينا عنها سابقا بس برد بأكد إشي غير معقول. يعني الحكومة في أزمة مالية، طب من وين جابوا هالمصاري؟ اندفع عن عدد كبير من الناس. يعني المهندس محمود عبد الله كتب مقال فيها بشجع الناس كلها تطلع عليها. التدخل هذا سافر، يعني المفروض هذا التدخلات يعني ممنوعة في القانون، كيف تم السماح فيها؟ نقابة المحامين كذلك الأمر شو صار؟ ممكن معلش تحكي لنا شو صار.
تعرف نقابة المهندسين، احنا هي نقابة المهندسين مركز القدس، وهي تابعة لنقابة المهندسين الأردنيين، هي فرع منها باعتباره تم المحافظة على هذا الموضوع. نقابة المهندسين عشان تكون عضو فيها مطلوب انك تدفع انت رسوم سنوية، وهذه الرسوم يعني بتتراكم كل سنة عن سنة. فإذا انت كنت منتسب للنقابة مثلا بال2005 ومنقطع لحد اليوم، مطلوب انك تدفع مبلغ 20 سنة على سبيل المثال. تم دفع عدد ضخم جدا من رسوم الاشتراك والانتساب يعني. مزبوط الرقم 1700. مش متأكد من الرقم أنا، بس تحدث عنه المهندس محمود عبد الله في مقالة واضحة موجودة على نشرها على شبكة وطن، وكان حتى بيحكي يعني إنه هو راجع يعني بعض خلينا نحكي المسؤولين في حزب السلطة، يعني سألهم شو اللي بتسووه هذا، قال طبيعي عادي حقنا إحنا ندفع اشتراكات عن ناسنا، يعني حتى تم التعامل بخفة الموضوع. هذا المواضيع مثلا غير مسبوقة، يعني هاي نقابة مهنية في النهاية. انت لما تيجي انت بتضخ بهذا الشكل وبتحاول انك تسيطر، لا واضح انه في قلق معين انه هذه الاجسام تخرج عن سيطرتك. صديق لنا في نقابة المحامين تحدث لي، يعني مش راح اذكر اسمه حاليا، بس كان مرشح، تحدث لي على صبية نزلت صورته محامية دعما له، انه هددوها، رفضت الازالة، جاها التليفون تهددت، رفضت ازالة صورة الدعم له. اكتشفوا او تبعوا وراها، اكتشفوا انه اخوها موظف، قالوها بتحب اخوك يحافظ على وظيفته ولا تنزل حتى الدعوة للتصويت له. فاحنا بنتحدث على هذه التدخلات بصراحة، يعني تدخلات واسعة وموجودة، وهذه تدخلات انا بسميها تدخلات نظام هش. يعني ايش يعني انك انت بدك كل النقابات المهنية تكون هي صورة للنظام الحاكم؟ معناها انه انت مدرك تماما انه هذا نظامك لا يحتمل اي صوت نقدي او اي هزة او اي صوت معارض للوضع اللي بصير واللي صاير عنا. يعني بصراحة انا بقدر احكيه يعني انه عندنا نظام، يعني بتسمع انت اخباره من محلات ثانية، ما بتسمع اخباره منه. يعني للأسف أنا هاي بحكيها، يعني مثلا اتفاقية ورقة الالتزام مثلا قدمتها الحكومة الفلسطينية للاتحاد الأوروبي، احنا شفناها من الاتحاد الأوروبي، ما شفناهاش من الحكومة الفلسطينية. عاد انه هذا مثلا لو هو مفروض مثلا انك انت يعني عندك اشي ومضطر تسويه كحكومة، عادي يعني بتجمع الناس وبتجمع الفعاليات وبتحكي احنا عم مضطرين للخطوة هاي ومضطرين للخطوة هاي نتيجة الوضع ونتيجة هيك بناخذ قرار مجتمعي لكن يعني زي ما احنا شايفين يعني الأمور للأسف يعني. والأجسام هذه اللي بنحكي عنها هي أجسام مجتمعية عندها قدرة تعارض هذا الموضوع. يعني أنا بستغرب مثلا موضوع الأسرة، يعني موضوع الأسرة احنا تحدثنا فيه وأنا برد بحكي فيه، يعني لا يجوز تحويل الأسرة من ضحايا احتلال وحراس الحرية للتعاطي معهم كمجرمين أو حالات اجتماعية. هذا موضوع يعني بمس في جوهر روايتنا الفلسطينية. احنا روايتنا التاريخية الفلسطينية لما نيجي نتحدث على الأسرة بنحكي لولا وجود الاحتلال لا يوجد أسرة فلسطينية. يعني بسيط جدا الموضوع، السبب وجود الاحتلال، النتيجة وجود أسرة. والأسرة في أضعف الحالات حتى أنت كحكومة بدك تتعامل معهم بتوقف تحكي هذول ضحايا الاحتلال الإسرائيلي، وهذول يعني حتى محاكم الاحتلال وحتى وهذا اشتغلت عليه المؤسسات الحقوقية. يعني مثلا الضمير اشتغل على أركان المحاكم العادلة، يعني عنده تقارير واضحة جدا إنه لما بيجي بحكي لك إنه حسب أرقام محكمة عوفر 99.97% من القضايا اللي بتقدمها النيابة العسكرية في عوفر تنتهي في إيدينا. شو معناها؟ معناها الفلسطيني مدان مهما عمل. وبي طب من مكان تاني، هذا المجتمع أو هاي المنظمات والأجسام اللي أنت بتحكي عنها بالسنين الأخيرة جزء من تطورها وتقدمها كان اعتمادها على تمويل الاتحاد الأوروبي وعلى USAID ومن مكان تاني كمان، يعني مع تراجع التنظيمات ومع تراجع الأحزاب مع تراجع الجرعات السياسية صار في نقاش حتى يعني أنا انشغلت فيه لفترة في تقارب. يعني لما كنت بفكر في منظمات العمل الأهلي بحكي على تمويل وشروط واشتراطات وهيك، وحتى لما كنا في البلد يعني خلال الحركات طوال الوقت بدعم من الشعب الأمريكي ولا شعب فلسطيني، فتحول عنوان التمويل هو العنوان الأساس.
ومن مكان تاني فعليا فكرة المهنية والمهننة والكارير المهم جدا، والناس اللي بتشتغل فعليا في هذا القطاع صارت بعدين تطلع منه وتروح على وزارة الخارجية وتدخل على السفارات أو على الدبلوماسية الفلسطينية. ففي إشي كمان من جوا يعني من جوا هذه الأجسام نفسها، يعني مع استحضار القمع اللي احنا أخذناه بقمع الاحتلال وقمع السلطة وإعادة هندسة هاي الأجسام ككل، بس في إشي من جوا كمان انضرب وبين أثره في يعني في هذه الإبادة، إنه أنت صفيت فجأة وقعت لأنه بعض المؤسسات يعني مش قادرة توقع على اشتراطات يعني بتلغيك كفلسطيني، يعني بهذا المنطق، أو بتشرعن شكل من أشكال الإبادة، أو حتى مستوى الرقابة اللي موجود عليك بأنه مثل ما يقال أنه تحط كاميرا عشان تشوف المستهلك الأخير أو المستفيد الأخير من الدعم تبعك. ومرة تاني في الاشي اللي هو الكارير كتير اللي يعني انت ضليتك مهتم كتير وانا مبسوط بهذا الحوار سواء مكالمتنا السابقة او هون بتسييس النقاش، يعني بانه طوال الوقت لازم نضل نرجع لتسييس الاجسام ومنظمات العمل الاهلي. بس في اشي صار كارير، يعني زي كأنه مرة تاني شركة قابضة واذرع مختلفة وفيها اتش ار واقسام اداريه سبورت سيستم اكتر، يعني كمان موجود جوا هاي المنظمات. وبعتقد هاد يعني جزء حقيقي من المشاكل الكثير اللي قاعدين بنحكي عنها، ومش جزء بسيط أبي. طيب أنا بس خليني أوضح لأنه هذا موضوع يعني بدك تعطيه شوية وقت هلأ بدي أوضحه منيح أنا. بداية إحنا عشان أنت حكيت اليو اس ايد، أنا بدي أحكي لك بشكل واضح وصريح. شبكة المنظمات الأهلية اللي فيها 140 مؤسسة الأكبر والأكثر فعالية في الضفة والقطاع منذ عام 2000 هي وكافة أعضائها قطعوا التمويل الأمريكي نتيجة الاشتراطات الأمريكية. إيش الاشتراطات الأمريكية؟ بين شقين. الشق الأول الإقرار أن النضال الفلسطيني هو إرهاب، هذا كان مرفوض منا كمجتمع مدني. والشق الثاني اللي هو المطالبة بعمل شو بسموه اللي هو vetting في الإنجليزي، اللي بلغته بالعربية العمل زي هو مسح أمني للمستفيدين، وهذا رفضته أيضا المؤسسات الأهلية الفلسطينية. هذول الموضوعين مرفوضات من المؤسسات الأهلية الفلسطينية. بحكي على 140 مؤسسة اللي هي مؤسسات الأكبر زي الإغاثة الزراعية، الإغاثة الصحية، اللجان العمل الزراعي، مركز بيسان، كل هدول المؤسسات اللي بتشوفها مركز معا، كل المؤسسات اللي بتشوفها الفاعلة هي ترفض تطبيق هذول الشرطين وقاطعت التمويل الأمريكي نتيجة هذا الرفض. وبالعكس يعني حتى داخل الشبكة يعني بعض المؤسسات مش راح أسميها يعني لما في حالات أخذت تمويل أمريكي تم فصلها من عضوية شبكة المنظمات الأهلية بشكل مباشر ولا حتى اللي كانوا من خلال وسيط؟ بشكل مباشر أو حتى من خلال وسيط. اللي بالنهاية أنت التمويل اليو اس ايد الأمريكي فيه الفيتنج على 3 مستويات، يعني بدك توقع هاي الوثيقة على 3 مستويات، سواء كنت المستوى الأساس الأول اللي هي المؤسسة اللي بتوقع مع الأمريكان مباشرة مع الحكومة الأمريكية، اللي هي معظمها بتكون شركات خاصة بتيجي بتطبق مشاريع الأمريكان، زي يعني زي الجي اتش اف، يعني بالنهاية جي اتش اف ما اقدرش اسميها مؤسسة، أقرب لشركة خاصة. الشق الثاني اللي هي المؤسسة إذا بتوقع معها، والشق الثالث المؤسسة اللي بتوقع مع المؤسسة الثالثة. المؤسسات الأهلية الفلسطينية بحكي على 140 مؤسسة موجودة في شبكة المنظمات الأهلية اللي معظمنا بنشوف أسمائها وبنعرفها، زي الحق، زي الضمير، زي المركز الفلسطيني، ما بتاخد يو اس ايد. تمام. الشق الثاني اللي هو موضوع الاتحاد الأوروبي. الاتحاد الأوروبي أصبح في خلاف إحنا عليه، يعني صار في خلاف داخل المجتمع المدني والأهل الفلسطيني، والخلاف هذا يعني فيه تفاصيل كثيرة، أنا بديش أرهق هذا. خلافه تم بشقين. الشق الأول إنه في مؤسسات حدثت تمام إحنا بنوقع مع الاتحاد الأوروبي، ولكن نرسل لهم رسالة إنه هذول الاشتراطات تاعتهم هي مرفوضة تماما ولا نطبق، وإذا بدهم يحرمونا من العقد هم حرين، بس إحنا رح نرسل لهم هذه الرسالة القانونية من طرفنا، على قاعدة إنه هذه المؤسسات بتقوم بخدمات، بتقوم بإجراءات، وهذا التمويل هو يفيدها في أداء رسالتها، وهي أصلا هذه الشروط الجديدة مش مستعدة تطبقها.
وفي مؤسسات حدثت فلسطينيا أنه هذا التوقيع مجرد التوقيع عليه خطأ، يعني لا يجب التوقيع على هذه الاشتراطات الأوروبية من ناحية المبدأ. هذا هو الخلاف اللي لم يتم تطبيق الاشتراطات الأوروبية اللي هي بتتعلق في عمل توقيع على هذا أو عمل إجراءات من ناحية أنه حرمان الناس والسماح لناس بالاستفادة من برامج المؤسسات. أصلا حتى القانون الفلسطيني احنا كنا دائما نحكيها كمؤسسات، القانون الفلسطيني بمنع علينا تمييز العمل على أساس سياسي. إيش يعني أنك تيجي ما أنت في العيلة نفسها، في الأسرة نفسها، الأسرة الفلسطينية قد تجد فيها كل الألوان السياسية، من الشيوعيين لحماس لفتح اللي بيشتغل في الأجهزة الأمنية واللي بيشتغل يمكن في خارج الأجهزة الأمنية ومعارضة سياسية. فما يعني ما مستحيل يعني تقدر تيجي تطبق هذه المفاهيم وتسقطها إسقاط على مجتمعنا. كنت دائما بحكيها يعني عضو المجلس التشريعي جبريل الرجوب عن حركة فتح ومن أكبر قيادية حركة فتح، عضو لجنة مركزية، أخوه نايف الرجوب عضو مجلس تشريع عن حركة حماس. يعني إحنا هيك طبعنا الفلسطيني، هيك أسرنا، ما بتقدر تيجي تحكي خصمين سياسيات. يعني شو بدنا نتحدث؟ يعني في خصوم سياسية أكثر من فتح وحماس، بحكي في الخلاف السياسي. ما بتقدر تيجي أنت هاي الأمور تسقطها. المجتمع المدني هي تمت محاولات احتواء له، وهذا كان دائما هو الجذب والشد بيننا وبين الأوروبيين. بس أنا بقدر أتحدث إنه في هذا، عشان هيك كان عندنا إحنا الائتلافات، كان ائتلاف شبكة المنظمات الأهلية وهو موجود لحد اليوم قائم، هو ائتلاف مهم. لأنه إحنا حتى موضوع التمويل إحنا ما منعنا أنه ننتقد بشكل قوي وواضح حتى الدول اللي نفسها بتعطي التمويل للشبكة أو لأعضاء الشبكة وتوقف أمامها في مواقفها ودورها من المجتمع الفلسطيني. أنا بذكر الجميع أنه بشهر 10 لما طلعت بيان شبكة المنظمات الأهلية واللي تحدث فيه على تورط دول الاتحاد الأوروبي والاتحاد الأوروبي مباشرة في موضوع الإبادة في غزة وتوريد السلاح والخطاب وإعطاء الغطاء السياسي، كان وقتها لدينا منحة من سويسرا، من الممثلية السويسرية، يعني منحة للشبكة. الممثلية السويسرية يعني بصراحة اتصلوا علينا من جنيف، طلبوا اجتماع وأبلغونا في إنهاء المنحة للشبكة. يعني تعرف الشبكة هي بالنهاية فيها بعض الموظفين وهيك بتعتمد على هذه المنح كمان. عشان الموقف لا طلع احنا أصرينا في الاجتماع، بالعكس احنا موقفنا فخورين فيه ومستمرين فيه، واحنا راح نواجه قراركم هذا، واستمرينا في مواجهته رغم خسارة المنحة. يعني فموضوع التطويع موقف المجتمع المدني الفلسطيني هذا موضوع، يعني أنا برأيي فيه حراس في داخل المجتمع المدني الفلسطيني، وأهم حراس له أنه إحنا أبناء هذا الشعب اللي بقع تحت الاحتلال. ولا مرة اجينا كمجتمع مدني تنكرنا، والمؤسسات والأفراد حتى اللي بتتنكر كمان إذا بتنتبهوا يعني بتم نبذها من خارج هذا السياق والمجموع الفلسطيني. هلا موضوع الدور المجتمع الفلسطيني ومحاولة احتواء ومحاولة هذا تم بكافة الطرق، تم باستخدام القوة الناعمة اللي هي موضوع التمويل الخارجي والإغراءات في التمويل وهذا الحكي. والمؤسسات بصراحة عانت. يعني أنا لما بتحدث على أنه في مؤسسات فلسطينية تقوم بأدوار مهمة خسرت أجزاء كبيرة من تمويلها، يعني ممكن أضرب لك مثال على مؤسسة مركز بيسان. بعد التصنيف إحنا الإسرائيلي خسرنا نصف تمويلنا السنوي، بس ما أعطينا لحالنا مبرر للحظة أنه نتراجع أو نغير دورنا أو نغير خطابنا، وبالعكس إحنا مستمرين يعني ضمن طبعا مهامنا ورؤيتنا. تم أيضا في القوة الغاشمة. أنا شخصيا تعرضت لاعتقال وأنا مدير مؤسسة يعني، ورحت اعتقال إداري بال2019 وعدت لي قرابة السنة في السجن. وكل الموضوع هو محاولة تجريم المؤسسات والعمل الأهلي الفلسطيني. بال2021 6 من موظفي هذه المؤسسات الأهلية الفلسطينية تم اكتشاف برنامجية بيجاسوس الخبيثة على أجهزتهم، اللي كانت تقوم بث صوت وصورة كل الخطوات والإجراءات تاعتنا. يعني مؤسسات احنا متنوعة، منها مؤسسة الحق، الضمير، مركز بيسان وغيرها من المؤسسات. الاعتقال يعني عدد من موظفينا تم اعتقالهم. هذا فيش يعني فيش يعني موضوع مش مخبى، يعني موضوع واضح. احنا كمان بنشوف حالنا
جزء من الحالة الفلسطينية، جزء من الضريبة اللي بندفعها. اقتحام المقرات بال2021 اقتحموا مقرنا، الاحتلال بال2022 اقتحموا المقر وسرقوا الأثاث وسرقوا الملفات والمستندات وكل هذه التفاصيل. فمستويات. وآخر إشي يعني يمكن الجديد حدث، يعني اللي هو مؤسسة الضمير، اللي مؤسسة الرائدة في موضوعة الأسرى وتدويل قضيتهم والدفاع عنهم وتمثيلهم أمام محاكم، تم تصنيفها حتى من الإدارة الأمريكية. يعني هي كانت هذه، حتى لما تحدثنا مع مؤسسات حقوقية في أمريكا، أول حالة في التاريخ يعني اللي تم إدارة أمريكية بتصنف مؤسسة حقوقية بتعمل مش في جمع التبرعات وتوزيعها، لأنه هاي بنحكى عنها إنه ممكن فيها أوجه فساد أو أوجه تمويل إرهاب. لا، هذا فيش عندها شغل هيك. هاي عندها تمثيل قانوني، تأخذ ملفات الأسرى بتتابعهم أمام محاكم إسرائيلية، سواء كانت العسكرية أو المحكمة العليا الإسرائيلية، أو بتتابع هذه الملفات أمام محاكم دولية وقضاء دولي. هذا العمل القانوني أول حالة في التاريخ، يعني في تاريخ الولايات المتحدة بتم تصنيفها. فلما نتحدث إنه في عنا مؤسسات أهلية فلسطينية بنشوف حالها اللي هي جزء ودورها الأساسي جزء من هذا المجتمع، هذا مش مجانب للواقع، مع طبعا الانتقادات. يعني في انتقادات صريحة وواضحة وطبعا موضوعية لما نتحدث على ضغط التمويل على المؤسسات أو على أنه عدم التجديد في قيادات المؤسسات. وهذا الموضوع طبعا هذه المواضيع هي بحاجة لمراجعة ومراجعة لإصلاح مستمر وتغيير. ويمكن جزء من الموضوع كمان أنه بعض المؤسسات أحيانا بتصير تخاف على خطابها أنه تظهر بقوة كنقد للسلطة أو نقد للاحتلال، وأنه هل هذا له تبعات ولا فيش له تبعات. بس بالخط العام، بالوجهة العامة، يعني انتبهوا أنتوا على موضوع سواء خطاب شبكة المنظمات أو المؤسسات الحقوقية هو مرجع للخطابات الدولية كافة، من لجنة التحقيق الأممية لمقرر الخاص فرانشيسكا ألبانيز، لمؤسسات الدولية زي آمنستي وهيومن رايتس ووتش، حتى المؤسسات الإسرائيلية لما تلحق. انتبه، انت بتلحق بتكون احنا المؤسسات الفلسطينية طالعة في الموضوع وتوصيفه، وصار أصبح جزء من خطاب الأمم المتحدة وخطاب المؤسسات الدولية، بتيجي بعدين يعني متأخرة جدا المؤسسات الإسرائيلية بتلحق نفس التوصيف، لأنه ما في مجال. هذا الشغل كلياته يعني مش لازم يغيب عنا اللي هو الدور الوطني، في مقابل أنا برأيي أحيانا أسئلة فرعية لمواضيع هي أيضا في جوهرها قد تكون خلافية. ليش اعتمدت هذه المؤسسات على التمويل خارج؟ أنا برأيي هذا هو السؤال الأول اللي لازم يكون موجود. ليش ما كانش لهذه المؤسسات تمويلها المجتمعي الشعبي الفلسطيني أو العربي الحاملة إلها، اللي بتقدر تخليها تسوي هذا الدور اللي هو لليوم يعني لساته في علامة سؤال كبيرة عليه. وبي يعني جاوبني على كل شيء، بس ضل الجواب السؤال اللي الناس فعليا بتشوفه، الناس اللي تتعامل مع وجودها مع داخل هذه المؤسسات سواء بالشبكة أو خارجها كمهنة ككارير، هدول يبالغ بدورهم ولا هم موجودين؟ يعني مثل ما في أشياء كتير تغيرت، بنفعت كل قديش تغير هذا الشيء، لأنه خليني أقول مش غالبية الناس أو ما بدي أقول كل الناس، مش كل الناس بتحمل الخطاب اللي أنت قاعد بتحمله أو منطق التفكير اللي أنت بتفكره والجرعة السياسية اللي موجودة. في ناس موجودة تزداد عددها وحجمها وأثرها داخل المؤسسات، بتيجي عليها تتعامل فيها كشركة كمهنة ككارير. في كارير طبعا هذا موجود دائما. يعني أنت بتحكي لي على المؤسسات بدون ذكر أسماء، يعني في دائما مثلا تنقلات بتصير، بتشوف الواحد مثلا بلش في مؤسسة محلية فلسطينية، انتقل لمؤسسة دولية، انتقل لأمم متحدة، يمكن انتقل كمان مرات تكون من مؤسسة حقوقية لوزارة معينة. ولكن هذا الموجود يعني في دائما، يعني الطبيعة البشرية بتطلع انه انسان دائما بده يحسن دخله. طبعا انا ما نتحدث على دخول ورواتب موظفي المؤسسات الأهلية الفلسطينية، بنتحدث عنها يعني مبالغ ضئيلة جدا مقابل رواتب بشكل عام. أنا بحكي طبعا في حالات فاسدة وفي حالات في عليها علامات سؤال، بس أنا بقدر أتحدث إنه هي رواتب متواضعة مقارنة مع أصغر موظف مثلا في مؤسسات دولية. يعني بيضحكوا علينا مرات مؤسسات الدولية، لما تحط أنت راتبك مقابل بيطلع راتب مثلا
موظف عادي يعني في مؤسسة دولية، بتكون أنت مثلا مدير مؤسسة مع 10 و15 و20 سنة خبرة. بس هذا الموضوع طبيعي، يعني أنا ما بشوف أنه هو خاطئ أو هو بس أنا مش هيك قصدت، معلش أنا بدي أقاطعك، أنا مش هيك قصدت. أنا آه بفكر إنه الكل اليوم بدور على كارير، يعني مش بس مم. هيك، والكل بدور على تطور وظيفي. بس بحاول أقول إنه في الجانب اللي ناس بتيجي على هذه المساحات مم. منزوعة السياسة مم. وتحرص فعليا على عدم الدخول بالسياسة. مثلا في الإبادة أبي من بدايتها لما صار في 7 أكتوبر ولحظة اتخاذ المواقف، في ناس كتير سكرت حساباتها على السوشيال ميديا، يعني تتعارض مع خطوط كثيرة هي بدها تتعامل فيها. مثلا هذا شكل من الأشكال. فمن هذا الباب يمكن في أجيال، يعني كيف أنت حكيت في حراس لهذه المنظمات موجودين اللي محافظين عليها تضل ماشي بشكل. بس كمان بحاول أشوف لقدام إذا ما صار في تغيير، قديش فعليا في حالة من الحضور الفردي لهذه الناس اللي بتهتم بالكارير تبعها أكتر، وتهتم لأنها تبني هذه المؤسسات وتطورها كبنى أكثر منها كسياسة. طلع علي في هذا الحكي موجود، مش إنه غير موجود. أنا عشان بديش أكون مثالي، يعني طبعا موجود هو، بس اللي بتفشل الناس تدركه إنه لما نحكي على المؤسسات الأهلية الفلسطينية، الحاكمية تاعت هذه المؤسسات هي مجالس إدارتها، مش المدير. المدير هو بيقوم بإدارة العمل اليومي داخل المؤسسة، والمدير يعني مش القرار النهائي له. حتى يعني أعتى مدير موجود عندنا في داخل الشبكة، أقدم واحد في له مجلس إدارة هو يحاسب أمامه. مجالس الإدارة هي متطوعين بشكل أساسي، يعني ناس متطوعة وناس مهنية، وبتلاحظ أنت عليها هي ناس يعني حطت وقتها وجهدها يعني. وقد يكون في جزء منها أصلا هم مدراء سابقين لهذه المؤسسات ومعنيين يحافظوا عليها. هل في عنا في داخل المؤسسات أنت بيجيك يعني ناس حابة بس إنه هي تتطور مهنيا وهذا الحكي وبتخاف على خطابها؟ تمام صحيح. بس أنا مثلا بحكي لك عن المؤسسات الستة اللي تم تصنيفها. احنا واحدة من الأمور اللي تفاجأنا فيها عدد الناس المستعدة تتطوع من الفلسطينية هون والفلسطينية حتى الأجانب في داخل المؤسسات الستة بعد التصنيف. يعني كنت حتى مرة في متطوعة اجت عندنا بقولها يعني شو جايبك على مؤسسة مصنفة إرهابية من قبل إسرائيل وبتتعرض لضغوطات وإمكانياتها المالية متواضعة؟ قالت لي حسيت إنه قديش مهم الشغل اللي بتسووه. ففي هذا الحديث وفي هداك وفي ضغوطات الحياة. أنا بفهم يعني مثلا لما يكون عندك مؤسسة كبيرة فيها 200 و300 موظف، يعني 200-300 عيلة، إنه بصفي عندك سؤال التمويل وسؤال استمرارية المؤسسة، فيه مسؤولية كمان شخصية عالية جدا يعني. يعني الله يعينه، يعني احنا مركز بيسال مؤسسة صغيرة يعني فيها 9 موظفين، بس لما يكون عندك يعني 900 300 عيلة و200 عيلة انت بتحكي بأحلامهم ومشاكلهم، ووزارة صغيرة يعني بصراحة متحدث وبتقوم في دور مهم. بس حتى هذه المؤسسات ما شفناها انجرفت وراء موضوعة الكارير، لأنه تم أنا برأيي حفاظ على قضيتين في المؤسسات بشكل عام. إنه الحاكمية عند مجلس الإدارة، فمجلس الإدارة ضلوا دائما يعني بتطلع على مستوى الرواتب، على مستوى رواتب المدير وامتيازاته وهذا الحديث. والشق الثاني اللي هو إنه طبيعة الناس اللي التزمت في هاي المؤسسات ووصلت لمرحلة إنه تكون مدير مؤسسة أو أحد الموظفين الكبار في المؤسسة، هي فخورة في عملها ومهتمة له، لأنه لو كانت بدها تعمل النقل نحو المؤسسات الدولية أو نحو الأمم المتحدة الفرصة متوفرة عندها. يعني كانت فترات طويلة أنها تعمل هذه النقلة وما اختارتها. عملية أنه في بعض الناس الموجودة في المؤسسات الأهلية أو تعمل مؤسسات أهلية، لا، في بعض المؤسسات اللي بتفرخ ما بتعرف بصراحة أنت كيف فرخت وأخذت تمويل وصارت وسكرت وهذا الحكي. هذا كتير منه. يعني إذا بدك أنت عندنا في إحصائية بسيطة هلا بدي أعطيك إياها، في 3500 مؤسسة مسجلة وفق قانون الجمعيات الفلسطيني. أنا بحكي لك جوا الشبكة 140 مؤسسة، ويمكن بضيف عليها كمان 60 مؤسسة فاعلة خارج مش أعضاء في الشبكة كحد أعلى. بس خارج هال 200 مؤسسة كإنسان صار لي الكارير تاعتي مقضيها في العمل الأهلي،
نقلت بين عدة مؤسسات ما بعرفهم. أنا مرات حدا بسمي لي مؤسسة تأخذ من USAID وهذا الحكي فتحت وسكرت وهذا الحكي، ولا ما عمرنا شفنا لهم شغل لا في القرى اللي بنشتغل فيها ولا في التجمعات ولا على صعيد السياسات ولا على صعيد الخطاب ولا على صعيد السوشيال ميديا. شو كانت تشتغل هذه المؤسسات ما بتعرف. هلا في دكاكين صحيح، بس جنب الدكاكين هدول لازم نشوف الشق الثاني. لازم نشوف والله ناس تتحدى ظروف صعبة جدا، يعني زي زميلنا أمجد الشوا في غزة. أنا مثلا أمجد مدير شبكة المنظمات الأهلية من 99 هو بيعمل في الشبكة مديرها. صموده مثلا في غزة وهو طبعا وعدد كبير من الزملاء مدراء المؤسسات الأهلية هو جزء أساسي من رواية صمود شعبنا. أنا بتطلع مثلا والله طب زي أمجد يعني كان بده يطلع بيقدر يطلع، كان بده يغير اتجاه كان بيقدر يغير. فأنا ذكرته هذا المثال لأنه مثال يعني بصراحة صارخ وحقيقي. يعني الخطاب ما اختلف، الرواية ما اختلفت، المستوى الحياة ما اختلف، والقرار إنه إحنا جزء من هالشعب الفلسطيني وعندنا مهمة نسويها موجود. وجنبه في صحيح في نماذج سلبية يعني في زي أي محل ثاني، ولكن العمل الأهلي الفلسطيني هذا اللي يعني لازم نحكيها للتاريخ هو بدأ مترافق ومتلازم مع العمل الوطني الفلسطيني، وبدأ كتعبير أصلا من ناس حرة بشكل تطوعي. هذه بداياته وحافظ عليها أنه هو بحاول يقوم في دوره في إطار تثبيت الفلسطينيين ومطالبتهم في حقوقه. وأنا برأيي في هذا الموضوع بخطه العام ما انحرف عنه العمل الأهلي الفلسطيني بمؤسساته الأساسية والكبيرة والقائمة والمهمة، ولكن يعني في محلات احنا بحاجة لتصويب وإصلاح فيها. أنا بحكي في عام المؤسسات. هلا موضوع النقابات وموضوع الأحزاب السياسية اللي هي جزء من المجتمع المدني في تعريفه الواسع بحاجة كمان إنه أنا برأيي كمان مانع فيها من أدوارها ومن من خلينا نحكي إيش مطلوب منها. وإحنا دائما بنحكي كمجتمع يعني كمؤسسات أهلية فلسطينية نحن لسنا بديل عن الأحزاب الفلسطينية ولن نقوم بقيادة السياسية لشعبنا الفلسطيني، ولكن إحنا دورنا نضل محافظين على شغلتين: طالبتنا بالحرية وتوفير مقاومات الحرية والكرامة طبعا، وتوفير مقومات الصمود بكرامة لأبناء شعبنا. بس أبي في عندي نقطة بقضية التداول السلطة. دائما تأخذ مأخذ على يعني على أنت سميتهم من مكان حراس البوابات أو حراس العمل الأهلي في فلسطين، وهم مجموعة من المدراء اللي موجودين على أهم المؤسسات اللي موجودة. دائما في حديث على فكرة أنه أنت إذا بتطالب بانتخابات وحرية وديمقراطية وتداول وكتير من الأشياء، كيف يعني مدير موجود 30 سنة ومدير موجود 40 سنة ومدير موجود 20 سنة وهيك؟ أنت كيف تتعامل مع هاي الفكرة؟ يعني أنا بصراحة يعني لما كنت في 2019 لما صرت مدير بيسان كنت أصغر مدير، يعني وقتها أصغر مدير لمؤسسات القائمة يعني. والمعروف مركز بيسان مش مركز هامش، يعني هو من مؤسسي شبكة المنظمات ومن المؤسسات المهمة بحثية في فلسطين. كان هذا الموضوع دائما مقلق. يعني أنا برأيي هذا الموضوع له شقين. الشق الأول إنه عندنا فيش نظام ضمان اجتماعي. يعني لما نتحدث على أنه فيش عندنا نظام ضمان اجتماعي بتتحدث أنه هدول الناس على رأس المؤسسات رواتبهم لم تتضخم بشكل كبير، يعني خارج عن العقل والمنطق والمقبول. وهذه المؤسسات استطاع مصدر رزقهم هم. وتطلع أنت على أوضاعهم أصلا بس يخلصوا حياتهم المهنية في المؤسسات أوضاع عادية جدا، ويمكن يعني بس يأخذ نهاية خدمة الشخص منهم بعد بضع سنوات بيضطر إنه أولاده يصرفوا عليه. فهو طالما هو قادر يشتغل رح يضله يشتغل. يعني هذا أنا برأيي جزء. يعني بعرف أنا مثلا حالات منهم نتحدث عنهم هذه المؤسسات لن أسميها بالاسم ما بديش أحرجها، سيلت نهاية خدمتها لما مؤسستها دخلت في أزمة ودفعت رواتب شهر وشهرين من نهاية خدمته كشخص. يعني أخذت هذه المخاطرات على عاتقها يعني عشان تحافظ على عمل المؤسسة. محلات ثانية أنا برأيي إنه إحنا كمجتمع كمان كمجتمع مدني بحاجة برضو جزء من المجتمع الفلسطيني بحاجة نطلع من النطاق الأبوي. في كمان أحيانا حتى عند الجيل القديم اللي هو الدار المؤسسة
عنده رؤية، يمكن يكون نفسه إنه يا عمي وين ألاقي حدا يسوي الدور اللي أنا بسوي فيه. فيش حدا عنده الرؤية والكفاءة وهذا في الحكي الشباب في الشباب. فهذا بصراحة يعني بتلاقيه موجود يعني، وبتلاقيه بيعكس. بس أنا كمان بحمل مسؤولية هون، أنه برد بأكد المدير هو واجهة المؤسسة، ولكن مش هو النظام الحاكمي فيها. النظام الحاكمي فيها هو مفروض مجلس إدارته، ومجلس الإدارة مفروض أنه هو يفرض التغييرات في محلات معينة. أنا مثلا ممكن أتحدث عن، يعني ليش أتحدث عن نفسي كثير، بس أنا مقتنع جدا في عملية التجديد. بس مرات كمان أنت الظروف تفرض عليك أنك تبقى في محلك أكثر مما أنت متوقع. يعني مثلا لما تم تصنيف مركز بيسان كمؤسسة إرهابية، شعرت أنا بمسؤولية ضخمة. ما بتقدر يعني أنت تدير ظهرك للمؤسسة، تيجي تحكي والله صار لي 4 سنين أو 5 سنين وبدي أنتقل. في ظرف الإبادة ممكن كمان تيجي تطلع تحكي لا والله صعب أنت هلأ تترك العمل الأهلي وتدير ظهرك. فهذه النوع المسؤوليات يعني بصراحة هي بيعيشوها الناس مرات يوم في يوم يعني. وإذا بتحكي على الكارير تشويس، أنا بحكي لك في بعض، مش بس مدراء المؤسسات، الموظفين المتقدمين في المؤسسات، يعني موضوع الانتقال له لمؤسسة دولية أو لمؤسسة أممية موضوع خيار قائم وبقدر يعمله في أي لحظة. بس مرات بحس كمان أنه في عنده مسؤولية عالية جدا، يعني ما بقدر يترك هالملف اللي حامله. يعني مثلا زميل حامل ملف محكمة الجنايات الدولية في إحدى المؤسسات، يعني بحسه هذا الملف هو البيبي تبعه، ابنه، يعني ما بقدر يتركه، بده يضل متبع فيه وبيشتغل عليه ليل نهار. وإذا بتفكر أنت بساعات عمله في إجازاته، يعني مثلا إحنا المؤسسات الأهلية الفلسطينية بنضحك على حالنا وبنضحك على بعض مرات لما بيحكوا معنا شركائنا الدوليين في موضوع الإجازات، رايح لإجازة 3 أسابيع وأسبوعين وهذا الحكي. أنت مدير باخد إجازة بتشوفه تاني يوم إنه إجا ساعتين متأخر على المكتب وخلص يوم إجازة يعني. فليش بصير هذا الحكي؟ لأنه بتحس أنت كمان إنه العمل اللي بتسويه عمل مهم، بساعد في بثبت صمود ناس، بيحمي مجتمعات، بنشر رواية فلسطينية، بتحدى وضع قائم. هذا الإحساس في الجدوى هو بخلي الناس تضلها مندفعة وقائمة وبتعمل في أدوارها وهذا الحكي. وفي المقابل أنا بحكي إنه يمكن فشلنا كمان كمجتمع فلسطيني في إيجاد نظام تقاعد رعاية وكل هذا الحديث، بخلي بعض الناس تشتغل بفترات هي كان لازم تنحكى لها خلص يعطيك العافية تقاعد. وبي احنا في نهاية الحوار بنعطي مساحة حرة للضيف في تقارب، تعرف عشان يعني بنستنظفك واحنا بنسألك وهيك فتتحول إلى شهادة تاريخية، فبنعطيك فعليا المايك، يعني مساحة من غير سؤال. إذا بدك تضيف إشي، تحكي شي، تأكد على شي، تنفي شي، تعطينا أي شيء إضافي، تفضل. شكرا. يعني أنا بدي أكد على شيء أساسي، إنه هاي المؤسسات هي بلشت كلياتها، والعمل الأهلي الفلسطيني هو بلش في إرادة وفي وعي لضرورة من قبل مجموعة من المبادرين. ويمكن تيجي تحكي كل عملنا الفلسطيني حتى السياسي هيك بلش، يعني مجموعة من الشباب والشابات اللي قرروا إنه في ضرورة وفي حاجة بادروا فيه. أنت بتستطيع، أي شاب، أي صبية، أي إنسان بسمع فينا هو بيستطيع يبادر في محله، وبقدر هو يشوف مجموعة زيه ويشتغلوا مع بعض ويعملوا يخدموا فكرة هم براسهم. أنا برأيي التعامل بصنامية مع أي جسم وأي إشي موجود يعني ما بيفيد حدا، والتغيير ما بيجي عن طريق أي إشي ممكن قائم. وبتواضع شديد يعني يمكن لازم نحكي كلياتنا هذا الإشي ونصارح الناس كلياتنا فيه، كلياتنا، كل الأجسام الفلسطينية اللي فشلت توقف الإبادة، كلياتنا فشلنا نوقف الإبادة. لازم نوقف وقفة صادقة أمام نفسنا، ويمكن بحاجة إنه زي ما حصل بعد 48 تطلع أشكال جديدة تماما، أشكال جديدة من العمل الأهلي، أشكال جديدة من العمل المجتمعي، من العمل السياسي. وهذه مسؤولية تاريخية للأجيال. ولكن على الأقل أنا يعني بدعو الجميع يعني إنه يطلع على هذه التجارب بشقينها، بإيجابياتها وسلبياتها. وهذه الإيجابيات والسلبيات هي مش ملك إلنا للنهاية، هي ملك الأجيال القادمة يعني. والنهاية أكيد رح نوصل لمحل رح تكون فيه فلسطين حرة. هذا يعني بتمنى ولا فلسطيني في يوم من الأيام يفقد الأمل فيه. وبي شكرا. عفوا، شكرا لك أحمد.
يعطيك متأسف العافية. إذا طولت. لا، يعطيك ألف عافية.